عسى الناس الكل مرحبا بكم. شكرا لكم للمتابعه نتاع اللايف توكس. معكم فارس بن سويلة، حلقه جديده من اللايف توكس. المره هذه ديديé à une success story. Je suis très content de recevoir ماهر حنافي مباشره من سان فرانسيسكو في الولايات المتحده الامريكيه. هو كوتشيف تكنولوجي اوفيسر في ثرايف جلوبال، لكن il a eu un parcours extraordinaire. خدم في لي جيون نتاع الجيمنج في العالم كيما اي اي جيمز كيما يوبي سوفت، لكن هو issu de l'éducation nationale. جاي من تونس وتوا سكسس ستوري ان يو اس اي. مرحبا بك ماهر، شكرا لقبولك الدعوه. عايشك فارس، مرحبا بك انت ومرحبا بالمستمعين والمتفرجين بتاعنا الكل على اللايف. Ça me fait plaisir. تنجموا تتفاعلوا معنا، تنجموا تسالوا ماهر باش يقعد معنا سويعه من زمان. شكرا لقبولك الدعوه. نعرف اللي الاجنده نتاعك اللي اسي شارجي، لكن قبلت انك تقعد معنا سويعه من زمان. والهدف من اللايف توك هذا انه نحكيو على الباركور نتاعك، على خاطر برشا شباب تونسي بنات ولاد يتفرجوا فينا توا عندهم حلمه ان ممكن نحلموا باللو بي دو لونكل سام اللي هو الولايات المتحده الامريكيه والامريكان دريم. وانت حققت الحلم هذا خاطر بديت في تونس. خلينا نبداو نتعرفوا عليك بشويه بشويه. ماهر، وين تولدت؟ احكي لنا على الطفوله نتاعك، على الفتره نتاع الادوليسونس، وين قريت؟ خلينا نسمعوك. والله ماهر حنفي مولود في تونس، معناها issu de l'éducation tunisienne. قريت المكتب في تونس في العاصمه. بعد تنقلت مع عائلتي واللي نسكنوا في بومهل، معناها dans la banlieue sud. كملت هذيك زاد ليكول بريمير، ومن بعد تعديت عملت لو كوليج وقتها كي اون ايتي لا دوزيام بروموسيون تاع 7 8 9 اني. بعد كملت نجحت في 9 مشيت لي سي بيلوت بورقيبه تونس. قريت في لي سي بيلوت 3 ans. عملت الباك، رجعت عديت الباك في الليسي دو بومهل. الحمد لله نجحت في الباك افيك اون بون موين. تعديت عملت بريباراتوار مونفلوري في تونس بور لا بريباراسيون دو سيكل دانجينيور. بعد نجحت كلاسمون 60 في الجمهوريه في البريبا. دونك بعد مشيت ديريكتومون ليكول دو سوبيريور دو تيليكومونيكاسيون سوبكوم في حي الغزاله pour faire un cycle d'ingénieur en télécommunication. Spécialité وقتها c'était architecture et système de télécommunication. في العام الاخراني احنا on fait des stages à l'étranger. دونك نحب نجيوها بعد شويه. سي لا ومعناها جو في ان ستاج. خلينا نفهم لو بيرسوناج. انت tu te fais discret, c'est vrai, malgré اللي عندك beaucoup de succès في برشا حاجات. انت مونتور نتاع plusieurs startups في تونس. tu as lancé une startup اللي هي ايفي تنحكيو عليها في الموند نتاع الايفينمونسيال. اما خلينا نفهموا بشويه بشويه. لو باركور il est clair. مشيت قريت في ليكول ديليت كيما ليسي بيلوت اتسيتيرا. الغرام بالتكنولوجيا، لو ديكليك هذا، لو شوا دو لا تكنولوجي، هل جاي خاطروا وقتها توندونس ونجموا ندبروا خدمه ونجموا نكونوا مهندسين في الانفورماتيك، والا فما حاجه خلاتك تقول هذا العالم نتاعي؟ والله الحقيقه ما سيتي با بروغرامي من الاول. باش نحكي لك انا شنو الغرام نتاعي وين مشيت به. دونك الغرام الاولاني اللي كان عندي بون كي كنت صغير على الاخر، الغرام الاولاني هو الليغو. دونك فيغ معناها تبني حاجات بالليغو. الليغو سيتي معناها بالنسبه لي انا كي كنت صغير بالكدا الليغو اول حاجه. دونك يمكن الاركيتكتور تولي الحكايه. صحيح اكزاكتومون. دونك في اوفر بالحق بتاتر كي كنت نقرا لو سول معناها الحاجه الوحيده اللي كنت خام فيها كمستقبل بتاتر اركيتكت في حاجه كيكا، معناها فريمون اتر كرياتيف، تعمل حاجات من حد شيء from scratch كما نقولوا. دونك ليغو وقتها سيتي فريمون لو ديفلوبمون تاعي كي كنت صغيره كيكا ديما نعمل حاجات. ناخذ اون بلوس دي كارتون دو معناها تاع سباب تقدم، نعمل بيبان، نعمل ديار، نعملهم بالليغو. وبعد كي شويه دخلت المكتب وليت نعمل شويه بخيط ضوء بامبوبه بموتور وحاجات تتحل وحاجات تتسكر. دونك سيتي ان بو شويه لو جيني الكتريك بلس لاركيتكتور. هذه من الاول بالكل. بعد bien sûr avec l'avancement de l'école معناها ça s'est développé شويه les idées. الغرام الثاني واللي هو دخل على الخط فيسا هو les jeux vidéo. خاطر وقتها à l'âge de 5-6 ans vraiment avec l'Atari ou avec les consoles Commodore تلعب سوبر ماريو برينس 1 هذاك على البي سي البرينس، ومن بعد جاو لي كونسول، وبعد الميجا درايف السوبر نينتندو اتسيتيرا، وبعد البلاي ستيشن.
دونك لو غرام تاع لي جو فيديو بدا il se développe وقتها très très tôt. دونك انا عندي خويا وعندي ولد عمي معناها زاد مغرومين بلي جو، هما اكبر مني شويه، هما اللي بداوا يلعبوا، وانا ديما هما يكملوا كيما نقولوا وانا من بعد نشد نبدا انا نلعب ونبدا نتنتس كيما نقولوا. دونك الغرام تاعي نتاع لي جو فيديو وقتها بدا، ومن بعد كي بديت انا معناها نكبر شويه كيما نقولوا وليت نطلب معناها نحب الحاجه هذيا، نحب الكونسول هذيا اتسيتيرا، ميم سي لي مويان نتاعنا معناها كيما نقولوا على قدهم معناها ما نجموش كلي معناها اون ساشيت لي كونسول الكل وكل شيء. باغ معناها واتيت وقتها كي خرجت البلاي ستيشن 1 معناها فريمون سيتي بالنسبه لي انا شريوا البلاي ستيشن 1 وتهنوا عليا. دونك وقتها وين كيما نقولوا جي روماركي اللي معناها ان طون كو بيرسون كي نبدا نلعب كون بالحق معناها البروفيرب اللي يقول لك علم الاطفال وهم يلعبون، معناها كون جو سوي ايبانوي في لي جو نتاعي في اللعب نلعب مرتاح بوزيتيفمون سا امباكت قرايتي ونيفويا وكل شيء. دونك الحمد لله ننجح ديما مع parmi لي بروميي كان مش لو بروميي افيك معناها لي جو فيديو معناها ديما طول طون. من بعد حتى لين كبرت وحتى لين عديت الباك وحتى لين عديت البريبا وحتى لين حتى عديت سيكل دانجينيور. دونك تو سا سيتي اون باراليل افيك بوكو دو معناها دو طون الوي لي جو. انت كي تقول واحد مثلا يعدي في الباك ولا شيء تبدا خايف تقول تشوفه يلعب ولا حاجه شبيه وكيفاش وعلاش. الوغ كو انا وقتها سيتي معناها براتيكمون فما كوريلاسيون اونتر انا ايبانوي نلعب متفرهد الحاجه اللي نحب نعملها ما عنديش بريسيون من العائله ولا من حد لا برا البيت كبر اقرا ايتترا، وقرايتي واموري كل معناها الحمد لله ناجح وماشي على روحها. Justement, tu fais partie d'une génération particulière على خاطر ما نسيتش كان تنجم قلنا وقتاش مولود في السبعينات اخر السبعينات هكا؟ لا 84 نو 84 شعري مولود في السبعينات. باهي ماذا احنا سيدي مولودين فرد عام هكا اوني 84 لزوز. On fait partie d'une génération quand même اللي تولدت وقت اللي بدات التكنولوجيا تجي ولي جو فيديو اتسيتيرا، لكن الوالدين زادا ينكسبتي با سا خاطر سي ان شونجمون. والتوا مالوغوزمون لي جيمر عندنا نظره ليهم في ثقافه التوانسه اش قاعد يعمل قاعد يلعب معناها اور سي ان ميتي برا وناس دخل في بليزيور مليون دو دولار في لي كومبيتيسيون فما ناس يسون فون سو ميتي لا. مالغري سا اقنعت عائلتك خاطر بوتيتر الريزولتات. شنو تنجم تقول للوالدين اللي يسمعوا فينا توا شنو لابور دو جو فيديو على لو كومبورتمون على الانتيليجنس خاطر نراو فيها كوم ان بوين بيجوراتيف كيلكو بار؟ والله لي جو فيديو سي ان تيم اللي انا معناها كيما نقولوا بون مش نقول تخصصت فيه مي كلي خذيت وقتي باش نفهم باش نعمل. j'ai participé dans plusieurs conversations où le jeu vidéo c'était le thème علاش كيفاش شنو الباهي شنو الخايب. وباش نرجع فيه قبل حتى ما نعلق انا وصلت راني نلعب في جو فيديو كي تشوفني تقول معناها اديكت تقول عندي مشكله معناها راني 7 8 سوايع 10 سوايع في النهار معناها 12 14 اتسيتيرا ما ترقدش ليله كامله 6 7 نتاع الصباح في بلاصه ما تشرب حليبك تعمل ساندويتش عايش بالمقلوب فهمت. عندنا استوديو خرجت في استوديو يجيو اصحابي معناها جي فيكو لي جو فيديو معناها كوم ايتون انا ديكت كي تشوفني تقول تخاف عليا على الاخر الوغ كو معناها الحمد لله اون باراليل الحاجات الاخرين كل زاد اللي في حياتي لاباس باش ما نقولوش معناها. دونك باش نرجعوا لي جو فيديو دونك نذكر حتى قبل ملي كنت صغير ديما الناس لي جو فيديو شنو وعلاش وكيفاش سي لا ياسر لو جيمينغ سي ان دومين هو راه فما حتى شكون اللي كونسيدير كوم ان ار معناها لو 8 ار ولا اللي هو نجموا زاد اون سيت كو لي جو فيديو يدخلوا اكثر فلوس من الموسيقى ومن الافلام ومن لي زار الاخرين الكل كلهم مع بعضهم الاندستري هذيك كلهم مع بعضها. دونك لي جو فيديو هما شنو معناها علاش انا advocate شويه pour les jeux vidéo خاطر les jeux vidéo ça développe le cerveau. فما l'aspect positif bien sûr هو le développement des réflexes, le développement de la créativité et puis معناها l'épanouissement. والépanouissement زاد مربوط مش تبدا épanoui وما معناها ما عندكش un impact. Donc le jeu vidéo c'est un monde virtuel après tout mais qui a un apport direct sur la vie de tous les jours, que ce soit par le développement du cerveau في الحكايه هذوما الكل les réflexes, la créativité. وفما حاجه اخرى اللي هي نتنرجع لها le développement des avec le développement des jeux vidéo en ligne et avec les MMORPG, les jeux multijoueurs massivement multijoueurs. Donc ça développe aussi l'aspect social hein. وهذا باش نقول لك عليه انا une partie de ma carrière je la dois اللي انا لعبت ياسر ولعبت dans des jeux en ligne où j'étais responsable hein.
معناها كي يقولوا تا وورد اوف ووركرافت وبرشا ناس تعرفها هوني سي ان جو معناها لو جو ماسيفمون ملتي جوار le plus connu du monde une vingtaine de millions voire plus de joueurs en ligne donc انا وصلت نلعب ce qu'on appelle un chef de guilde معناها on dirait le responsable d'une guilde de 200 personnes تعلمت الليدرشيب تعلمت الليدرشيب تعلمت الكوميونيكاسيون تعلمت le recrutement je recrute pour mon équipe تعلمت زاده كيفاش كي نحس فما un membre qui est toxique ولا qui n'est pas معناها un membre positif on s'en débarrasse d'une façon زاده constructive et positive معناها pour préserver le reste de l'équipe etc. et puis تتعلم كيفاش نقولوا الامباثي معناها تعلم تفهم غيرك خاطر انا ما تنساش لعبت en ligne avec des étrangers surtout معناها à l'époque c'était des européens بعد avec des en Amérique du Nord canadiens et américains donc تفهم la culture تفهم la langue تتعلم les langues زاده et puis tu développes un côté social معناها très important اللي هو في حياتك نتاع كل يوم راه مش في جو كهو في جو تولي انت tu es respecté tu معناها معناها تتفاهم pas forcément خاطر انا وصلت معناها le chef de guilde حتى كان j'étais un membre de la guilde j'aurais معناها appris des choses dans mon cursus dans le jeu c'était ça j'étais un membre حتى لين بعد وليت le chef de guilde donc هذاك الكل من بعد نجيوه ça a développé le côté de leadership اللي تحكي عليه انت le côté management le côté معناها comment tu gères une équipe comment tu optimises une équipe معناها avec des ressources limitées وذاك كله الحمد لله يا ربي نستعمل فيه au jour d'aujourd'hui في خدمتي راني كل يوم معناها نمشي للخدمه en tant que manager راني j'utilise des choses que j'ai appris في World of Warcraft et j'étais حتى à quelques reprises في des entrevues معناها vraiment avec des compagnies des boîtes هوني في سيليكون فالي يبداو معناها parmi les questions يقول لك احكي لي على حاجه كرياتيف احكي لي على حاجه dont tu es très très fier parmi les exemples يقولوا لي انا لعبت World of Warcraft pendant pratiquement 5 ans en moyenne 8 heures par jour يقول لك كيفاش تقول له bah j'ai développé tous ces skills de leadership et de معناها management اللي هما معناها نستعمل فيهم في خدمتي في كل يوم واضح. باش نرجع بيك توا للفلاش باك نتاع دخولك للعالم التليكومونيكاسيون. دونك الديكليك هذا من التليكومونيكاسيون للديفلوبمون على خاطر هي مربوطه عندكم اون فورماسيون بوليفالونت سيغتينمون. باغ كونتر حكيت على حكايه بدات الستاجات لبرا اي لافونتور بدات من غاديك. احكي لنا على الديكليك هذا. باش نحكي لك على الديكليك وكيفاش معناها كومون جي فيني دون ليكول دو سوبكوم اللي هي اون ايكول معناها تري شير ا مون كور. اللي يصير في تونس سي ان بو اون كريتيك دون لو سيستيم ديدوكاسيون تاعنا اللي هو باهي على الاخر معناها جو دوا ريكونيتر مي ان طونك معناها رامني ان بو دو كريتيك على سوس كيما نقولوا. في ليدوكاسيون كي تبدا تقرا راه وكي تبدا صغير سورتو ما عندكش فيزيبيليتي بعيده شويه. انت تعرف توا تعدي في 9 لازمك تنجح باش تعدي في الباك لازمك تنجح باش تتعدى. alors que dans d'autres systèmes d'éducation عندك فيزيون طويله تعرف روحك تحب تعمل ارتيست تحب تعمل ميدسان تحب تعمل استرونوت. voici les parcours. احنا في تونس ديما انا توا هوني لازمني ننجح اون فوا نجحت حتى نشوف روحي شنو باش نعمل. دونك انا جيتي مالوروزمون parmi une équipe لا ماجوريتي الناس الكل كيكا. دونك نحب ننجح avec une bonne moyenne بعد يعمل ربي. دونك même lorsque je passais les examens معناها à l'échelle nationale visibilité نتاعي ماهيش كامله. كي عديت الباك معناها ومن بعد j'ai choisi le prépa j'étais un peu شنيا le prépa alors que normalement dans des systèmes qui sont جبت موين في الباك ميسالش عطينا الانفورماسيون باش نسالك خاطر الميديسين كانت وارده ولا الميديسين كانت وارده même si انا j'ai fait un bac maths j'ai eu 16.20 de moyenne. médecine c'était weird mais à aucun moment حطيت اي حاجه médecine ولا scientifique c'était pas معناها ما direction voilà j'étais pas معناها جمله même si احنا في العائله فما شويه هكا يقول لك شنو تحب تعمل non جمله علاش معناها c'est des parcours différents je me vois pas. الحمد لله مرتي توا طبيبه يزي واحد بركه في العائله في الميديسين. مي باش نفسر لك كيفاش معناها شويه قبل ما نعدي الباك باش بديت نفهم شنو فما بعد الباك. كيف في البريبا وانا نعدي في البريبا قاعد نفهم شو فما بعد البريبا. دونك هذه ان بو par rapport à l'éducation تاعنا ناسيونال. ça serait bien que les parcours هذوما يبداو ظاهرين que les chemins soient clairs باش واحد من الاول يعرف روحه وين يسوريونت. لو شوا نتاع entre bac science bac maths bac technique etc. معناها ساعات تحسوا aléatoire شويه ولا انت قداش تجيب فهمت. دونك انا quand j'ai choisi l'école de télécommunication c'était par rapport les choix que j'avais. donc femme bien sûr
l'école polytechnique هي كما تقول معناها انت كي تعمل prépa c'est le premier objectif c'était ça. Le deuxième c'était l'école de télécommunication ou femme زاد لينيت etc. Donc j'ai pris cette école خاطر à l'époque il y avait le boom des technologies etc. avec le 3G la 4G etc. Donc je me suis intéressé. Donc مشيت انا l'école de télécommunication في حي الغزالة. Vraiment معناها un cursus excellent. معناها ما شاء الله احنا les ingénieurs de télécom اللي قاعدين يخرجوا pas forcément qu'elle Subcom mais d'autres écoles d'ingénieurs ils sont excellents, c'est des formateurs معناها à l'échelle internationale. معناها on ramène de la valeur ajoutée dans le domaine des télécoms. Par contre bien sûr احنا مازال المارشي نتاعنا صغير يتسمى مانيش on n'est pas pionnier معناها في les technologies هذوما. Par contre on a des cerveaux معناها بالحق ما شاء الله عليهم. Donc déjà avec علاش فما plein de compagnies de télécom bien installées في تونس alors que فما des compagnies de tech dans des domaines اخرين ما تلقاهمش خاطر فما les cerveaux في le télécommunication. Donc après donc lorsque j'ai fait Subcom donc ok je l'ai fait mais j'ai pas appris la programmation hein. On fait Subcom fait un ou deux cours de vraiment très très haut niveau donc tu finis pas en tant que programmeur. Par contre, le déclic, ça qui a pendant le choix des stages, etc. Donc, j'ai lancé le CV, j'ai envoyé des lettres de motivation à l'étranger, في فرنسا, في Canada. C'était vraiment les objectifs. J'ai eu des confirmations des deux côtés. J'ai choisi le Canada, le Canada, ça va m'ouvrir la francophonie, l'anglophonie, ça va m'ouvrir l'Europe et l'Amérique du Nord, même حسيتها le bon choix par rapport à France. Donc je suis au Canada pour faire un stage dans les télécommunications, la fibre optique, la communication fibre optique, etc. Alhamdulillah, le stage était bien réussi, même si j'ai vécu حادثة كما نقولوا كبيرة ياسر وقتها اللي هي زادة qui a impacté mon cursus, qui a impacté حياتي كل اللي هي ما نعرفش كان عندنا الوقت باش نحكيوها. une anecdote توا وليت. انا اول ما وصلت لكندا اول حاجه صارت لي في كندا j'ai perdu tous mes papiers tout l'argent que j'avais. الساعه الاولى معناها entre l'aéroport et la station de bus اللي انا منها باش ناخذ البيس باش نمشي لليونيفرسيتي. ما نعرفش ضيعتهم من بعد سرقوها هاي سيغ معناها ضيعتهم خاطر دونك لقيت روحك ما غير حتى ورقه من الساعه الاولى في كندا. صحيح. الساعه الاولى اللي عمري ما مشيت لها اول مره جو برون ان فول معناها ترانساتلانتيك نحط ساقي في كندا une heure plus tard c'est bon je suis معناها dans un état ما نعرفش كيفاش نوصفه معناها voilà panique totale c'était minuit ou plus il faisait moins 30 alors que في تونس كي خرجت il faisait plus 20 معناها voilà l'apocalypse. Donc, c'était pour faire le stage de 4 mois à l'université là-bas. Donc, j'avais le choix entre soit نقفرادي ونطلب البوليسية وتقف الدنيا ولازمني توا نفضها sachant que يولي أنا حل وربط ولا نمشي l'université au moins c'est là où au moins il y a des gens qui me connaissent ou يستناو فيا باش نجي ومن غادي نحل السيتواسيون تاعي. Donc, مشيت l'université à 3h du matin دخلت etc. même si j'avais aucun papier j'ai demandé معناها قلت لهم X ou Y راني أنا جاي باش نبدأ. Ils m'ont reconnu. Le lendemain, j'ai déclaré... À 3h du matin, tu as trouvé quelqu'un à l'université, mais ça cloche, maintenant. Là, mais ça cloche, la résidence, elle était à l'université. C'est là où j'allais, de toute façon. Mais ça cloche, la femme m'a dit, des services irkmou. Donc, voilà, du lendemain, j'ai fait la déclaration de vol, voilà, de perte de mes documents, كلمت le consulat في تونس, etc. شنو اللي صار في الحكاية الكل اللي هو qui بديت نعمل في الكورسوس نتاع باش نعاود الباسبور et le visa etc. كان معناها القنصلة في مونريال يكلموني يقولوا لي bon le dossier نتاعك il a été refusé لازمك تروح لتونس avec un laissez-passer لازم تقعد في تونس 5 سنين ما عادش تسافر خاطر باسبورك مسروق ولا ضاع وما نعرفوش عليك شنو هي حكايتك وعلاش وكيفاش etc. دونك بالنسبه لي انا سيتي باش نكمل ستاج باش نروح لتونس وفوالا باش نقعد في تونس 5 سنين وربي يعمل لي. Et ben ce qui s'est passé وانا ذاك كل ما bien sûr ما حكيتوش لعائلتي خبيت باش معناها مش نتكلم بكم تقول لهم اسمعني وصلت راني يمكن نرجع بعد باش يروحوا بيا فوالا. دونك قعدت خدمت على روحي ستاجي etc.
معناها لقيت زاد شكون معناها لقيت تونسي يعاوني بالكدا كيما نقولوا ما ديباني اون تيرم دارجون من الاول حتى اللي بعد جات لا بورس اتسيتيرا تجا يذكر بالخير يرحم والديه من بعد دونك سي نحضر في روحي باش نروح هذا كان لي سي باسي كلام كونسولا فوالا كيفاش لا بروسيدور اتسيتيرا قالوا لي بون لو باسبور نتاعك حضر سا سيتي لا ديرنيير سيمين الباسبور نتاعك حضر كيفاش قلت لهم حضر انتم قلتوا لي ليه وزاره الداخليه قالت لي ليه قالوا ما نعرفوش مي باسبور كاو حضر وها عندنا هوني في مونريال وانا جيتي اكيبيك دونك شنو شانس هذا بالنسبه ليك ما جو ناريف با لو اكسبليكي ان كو دو شانس وي سيرت خاطر معناها كان مش كيكا راه حيتي باركور اخر جمله مي جو ناريف با اكسبليكي شنو هي اللي صار كيف نوتر كريتيك à notre système هكا شويه دو معناها كونسولير ما سيتي با كلير معناها الكونسولا اي عندي حتى شكون في تونس اللي بارابور على على بروسيدور في وزاره الداخليه قالوا له داي ريفوزي لازم يروح افيك ان ليسي باسي ايتترا سكي معناها اللي صار كونه كما قلت لك النهار الاول الساعه الاولى ضيعت كل شيء لو جور جي في المرويح ناخذ البوس نهز باجاجي وكل شيء نمشي للكونسولا باش نهز باسبوري باش من بعد نمشي للمطار نمشي الكونسولا نلقاها مسكره دونك ندق عليهم الباب يا اخي يقولوا لي من داخل رانا مسكرين وبيان سور فما دي نورم انترناسيونال تيريتوار تونيزيان في كندا يقول لك ما ندخلوا حد مهما كان يمي انت تونسي ديك بلادك معناها انا تونسي فوالا معناها يا ناس راني جايب ناس باسبوري راكم قلتوا لي جهز باسبورك شنو اللي صار شبيكم مسكرين تو الوغ كو في السيت نتاعكم هاد 3 ولا 4 بيان سور فما سيت اللي با جور رانا نهار الجمعه ولا في الصيف نوليو نسكروا هكا ايتترا حلوا لي الباب دو بالليش مدوا لي باسبور حليته نلقى فيه اسمي كل شيء مشيت به المطار سكانيته تعدى روحت لتونس كوم سي غير نو سيتي باسي بعد بيان سور كي وصلت للدار قلت لهم راني صار عليا مسار فوالا جو سوي دو روتور ايتترا دونك هذه اون انيكدوت علاش خاطر معناها اذا كنت حد عليك هذيك راه ماشي معناها ما عادش حتى شيء يخوفك ولا يقلقك ولا يستريسيك ديكو برشا ناس تعرفني جو سوي كالكان كي نستريس جامي في اكثر الكوارث في اكثر لي سيتوياسيون صعاب نبدا بون شنو هي المشكله هيجي نحلوها ما avec un esprit معناها positive attitude ديما bon certainement il y a une issue هكذا et pendant le نرجع تاو شويه للباركور donc pendant الاربع شهور هذوكم اللي عديتهم في كندا faisant un stage de sur les télécommunications la fibre optique etc في مخي معناها باقي لي جو فيديو ومازلت نلعب وقتها كل شيء في مخي قلت وانا في كندا لو كندا سي ان بي كونو بور معناها الجيمنج سي فري فوالا دونك شنو لازمني نعمل انا بور باش نعمل معناها باركور دون سو دومين ويزيني من اللعب لعبت حياتي كلها نلعب تو نجمش انا نولي نصنع لي جو اللي تلعب بها الناس تو سامبلومون دونك قعدت وقتها في اليونيفرسيتي وكل شيء درت على ديبارتمون كل جيني الكتريك جيني انفورماتيك ايتترا نلوج شكون ان دي بروف ولا حاجه يلوج ان ايتيديون بور ماستر وقلت له نحب ماستر في الجيمنج عنده علاقه بالجيمنج نحب معناها جو مو فوا ابري الماستر راني نكمل في الدومين هذاك جي eu de la chance كيف خاطر فما لا ايتترا j'ai eu de la chance de trouver un prof intéressé qui m'a donné une bourse qui m'a assuré معناها plein de choses اللي بعد ما رجعت لتونس عديت الصيف عاودت مشيت باش نعمل ماستر كومبليتمون في لي جو فيديو alors que انا جي با باك جراوند d'ingénieur d'informatique donc فوالا في العامين نتاع الماستر تو سامبلومون جافي ان اوبجيكتيف نحب نكمل ماستري نبدا نخدم في لي جو فيديو كيما اي واحد عامل باركور كامل معدي في الانفورماتيك وفي الديفلوبمون دونك في العامين هذوك مش عملت مشيت لي سيت دو كومباني دو جو فيديو اللي مانسبيري على ليبوك سيتي الكترونيك ارتس ويوبي سوفت نشوف لي جوب اوفرز اللي عندهم شنو ماهيش شنو يلوجوا تلقى سوفتوير انجينير جيم بلاي انجينير جيم ديفلوبر ونشوف شنو هي في شنو يطلبوا لي سكيلز اللي يطلبوهم ولا جي ليستي الحاجات اللي حشتهم بهم الكل حطيت روحي اوبجيكتيف في عامين باش نولي انا معناها هذوكم كل دي تشيك مارك هذوكم كل سي بون عندي donc parmi eux c'était le langage C++, la programmation, Java, c'était la 3D, le traitement d'image. Donc هذوكم الكل في العامين à part الماستر نتاعي اللي هي اورينتي شويه في الحاجات هذوكم الباقي كل je me suis معناها auto formé je me suis appris معناها tout seul la programmation C++, Java, OpenGL pour la 3D, OpenCV pour le traitement d'image, etc. Donc نلقى روحي بعد عامين déjà j'ai un CV نجم نحكي به sachant que le master هذه هي معناها c'est un master mixte professionnel et recherche وعملته مع Ubisoft. La chance الاخرى اللي جات c'est que وقت انا بديت في الماستر Ubisoft
elle a كلمت l'université وقالت عندنا des projets ونحبوا des ingénieurs يخدموا. Donc j'étais معناها je faisais كما نقولوا 50-50 recherche pour l'université 50 recherche pour Ubisoft. Après la seule معناها بربي باش نقول حاجه مهمه برشا يسمعوا فينا برشا ناس. نحيي انيس سعيدي قال انا جو كونفيرم زاد جيتي ماستر كيل دواو فرحان برشا خاطر الى ان بو لو باركور زاد يشبه لك في الجيمنج. قال سايد انورميمون كوتي ليدرشيب. تنجموا تفاعلوا معنا. ما نحب نقول حاجه بربي خاطر انت استعملت كلمه شانس برشا مرات خلينا اون لا ديفيني بعد شويه. جو بونس انه لو فيت انك تقرر انك تلوج على ماستر وتسمع بليزيور نو من بعد تلقى ايس و اتسيتيرا سي ان بو بروفوكي سا شانس. معناها لا شانس نو فرا با او بورت. لازم نقولوا للعباد الحكايه راهي ما تدقش عليك الباب. Bien sûr, هي la définition même de la chance اللي انت تحط روحك لي زوتي الكل باش لي ريزولتا يجيو معناها en ta faveur tout simplement. Donc انا اللي حكيت لكم جو شيرشي ان ماستر راني عملت لي بروف الكل مشيت لهم لي بروف الكل معناها فما اللي قال اي فما اللي قال لا وفي اللي قال اي عديته للنيفو اللي بعده. معناها انا كيما نقولوا انا نعمل في لي زونترفيو قلت له بون توا انا معناها لي مويان دو عائلتي معناها متوسطين نحب تعطيني بورس تجي تعطيني بورس ولا فما اللي قال اي فما اللي قال لا واللي قال لي باش نعطيك بورس قلت له بون تعطيني بورس انت مي انا جو دوا بايي لي فري ديتود او كندا كوم ايتون ان اترونجي اللي هما برشا بريسك اللي باش ناخذوا منها باش ندهولك. دونك باقي لازمني دونك جي بيزوان دون اكزونيراسيون ولا exemption des frais de scolarité en tant qu'étranger. فما une relation entre la Tunisie et le Québec. Donc تحصلت على ديكا وفي الاخر معناها الحمد لله يا ربي سي لا ولا شانس كانوا لي بوين هذوما الكل ولي زافونتاج هذوما الكل يجيو avec un projet في الجيمنج بلس le travail pour Ubisoft. دونك هذوما الكل جاو مع بعضهم وانا مازلت قاعد نحب نركح في اموري. فهمت؟ انت قاعد تحكي لنا توا على الحاجات المزيانه برشا. زاد ما احكي لي شويه عملت دي بتي بولو كيما لي ستوديون كل في كندا والا لا معناها لي فيور دو نوي سيرفور حاجات كيما هكا. بون باش نقول لك زاد ما نعرفش اسكو نجم نسميها شونس ولا بيان سور اي واحد ما فماش واحد خرج قرا في امريكا ولا في كندا ولا حتى في الاوروب ما سي سا لوجيكتيف خاطر لازمك تعمل زاد خاطر فما دي جوب هذوما هكا دو سو جون اللي فيهم فلوس واللي فيهم معناها باش تعاون روحك ومع شويه بورس وشويه هذيك باش تلقى روحك معناها فينانسيرمون تنجم تعيش. الحقيقه جيتي با اوبليجي دو فير سا علاش خاطر انا جي à la fois j'ai choisi mais aussi j'ai eu la chance d'avoir des jobs اللي هما بيدهم يزيدوا يقويوا l'objectif نتاعي اللي هو بعد عامين نخرج un ingénieur qui peut être recruté le lendemain pour travailler dans les boîtes de jeux vidéo. Donc, comme je disais, le master à Ubisoft, j'allais continuer avec Ubisoft. Par contre, il y avait l'Xbox, le Kinect, la caméra. Le projet, c'était la reconnaissance de gestes, sans aucun marqueur. La télévision, la chat manette, la hatchay. قدام التلفزة تلعب تتحرك le joueur il reproduit les gestes. Donc, c'était mon projet de recherche. Alors que Microsoft, elle travaillait en secret voilà fait l'acquisition d'une compagnie اللي تعمل في les recherches هذاك الكل. Et du coup le projet نتاعنا نتاع Ubisoft il était ما عندوش futur. Donc j'avais le choix soit نقعد معاهم نعمل حاجه اخرين ولا je trouve un autre job. Et du coup j'ai trouvé Electronic Arts وطنجيوه. Pour les petits boulots عندنا احنا في اليونيفرسيتي وقتها ديما يبي لي جوب يجي عمل هكا يجي سيرفر يجي نظف يجي صحح دي كوبي يجي يكتب تكست. Mais فما دي جوب يجي ديفلوبي يجي عاوننا نعمل une plateforme. Donc انا وقتها يافي دي جوب ديما في السيكتور نتاعك ما خرجتش في حاجات صحيح. جي شيرشي مي جي يو لا شانس طون نجاك خاطر جي شيرشي دي شوز اللي بيهم هما نجم تزيد تعاوني. Et aussi que lorsque je suis parti pour les entrevues مشيت avec un kiff yes attitude yes I can do it attitude. Donc je crois معناها فما parmi les jobs il y a une nouvelle plateforme اسمها Android نحبوا quelqu'un qui fait une recherche. مشيت انا قلت لهم شنو هذيا معناها وقتها ما مازلت ما نعرف حتى شيء. C'était vraiment l'Android وقتها مازال كي خرج il y avait pas encore les devices physiques, il y avait que le système d'opération open source. Donc مشيت avec une confiance comme si معناها راني انا je suis le meilleur que vous allez recruter pour ce job alors que انا مازلت ونحب ناخذ الخدمه ديك باش نتعلم بها mais aussi pour être rémunéré. Donc خديت un projet de ce genre قعدت نخدم فيه على عامين قعدت نخلص عليه كيما البورس واكثر. اي منه هو تعلمت بعد تنجيو تعلمت الموبيل وتعلمت الموبيل كي مشيت لهم انا قلت لهم نعرف مي انا اون فيت ما نعرفش وتعلمت entre les semaines اللي entre بدينا نخدم كل شيء سي au bout de quelques semaines avec tout le cursus اللي قعدت نعمل فيه ونعلم في روحي في C++ وجافا نلقى روحي je peux développer sur Android avec le langage Java avec des objectifs de traitement d'image 3D etc. Donc معناها la chance aussi que
les boulots هذوما مشاو avec le cursus مشاو avec l'objectif نتاعي pour enfin نلقى روحي chez Electronic Arts. Je développe des jeux معناها كيما نقولوا EA Games voilà EA Games نلقى روحي je développe des jeux كيما فيفا اللي لعبتها ملي انا صغير كيما Need for Speed كيما Dead Space كيما Scrabble و Tetris etc. ومن بعد حتى chez Electronic Arts EA Games je me suis tourné plus vers le mobile خاطر انا وقتها زاد في الماستر تعلمت شويه الموبيل je me suis intéressé من بعد وليت je développe les jeux sur mobile. معناها الحمد لله تنجم تسميها زاد شانس خاطر كل شيء il a fini par معناها se retrouver dans le chemin اللي خممت فيه من الاول. باش نرجعوا ليوبيسوفت و اي اي جيمز باش تحكي لنا العالم هذا شنو هو معناها كوتي انفراستركتور كوتي لي لوكو نتاعهم وكل شيء خاطر سي ان موند امبرسيونون. Après tout ils développent des jeux donc je pense que c'est très amusant à l'intérieur malgré le stress et le challenge زاد معناها c'est challengeant. Par contre حاب نسالك حاجه ما شاء الله عليك تبارك الله عليك معناها عندك une capacité d'apprentissage rapide وديما تقول c'est une chance. C'est quoi cette capacité ولا comment tu l'as développée? C'est l'envie, c'est la passion. قداش تقعد مركز في حاجه باش تعلمها باش تتعلم موبيل rapidement باش تتعلم C++ rapidement. Or tu viens d'un background plus ou moins différent donc اعطينا quelques secrets messages pour les jeunes. والله le secret انت déjà سميته c'est la passion. لا باسيون الغرام وهذه حاجه شفتك ديجا عملت برشا لايف والناس الكل تحكي سهله ياسر. pour réussir dans un domaine il faut la passion ما عندك مش حتى il faut la passion ديجا انت ما نحكيوش عليه سوجي لكن انت ما عندكش لا passion كيما قلت لك انت سالتني قبيله على الميديسين mais pourquoi faire médecine alors que j'ai pas la passion فهمت ما حبيتش alors انا باش مغروم قلت لك من الاول مغروم ليغو et jeux vidéo donc c'est où ma passion c'était معناها في الدومين هذاك. Donc انت من بعد ما عادش تحسب ما عادش سي با ميزورابل تو سامبلومون قداش تنجم تتعلم اذا كان تا باسيون معناها هذاك علاش احنا نشوفوا ناس ما قراوش وما عملوش يسون اكسيلون في دي دومين علاش لا باسيون اللي تنجم تغلب برشا ليدوكاسيون. دونك اي تفضل دونك حبيت جوست نقول لك اللي معناها الحمد لله دون سو كورسوس معناها انا جو سويفي لا باسيون. شنو هي الحاجه اللي نحس روحي معناها avec le temps un hobby qui devient un parcours professionnel tout simplement. مغروم باللي جو نلقى روحي جو travaille chez EA et Ubisoft. بعد نحكيو على الموبيل تغرمت بالموبيل جبت نتنتس شويه نلقى روحي جو ديفلوب pour معناها des applications بعد نحكيو عليهم. سي ماهر هاو امير سفار استاذه جامعيه ودكتوره في الياش او سي قالت s'il te plaît enregistre faire j'ai envie de partager ça avec mes étudiants à la prochaine rentrée pour la gestion de carrière donc وانت تقول لي مش success story تبارك الله عليك. ريم عكريمي بن ضياف قالت la recette de toute success story et la persévérance la résilience et beaucoup d'amour pour ce qu'on aime faire هذا شنو اللي قلته. Ubisoft كان مانيش غلط اللي هم عملوا l'un des plus grands succès يظهر لي Assassin's Creed في بالي من لي جو نتاعهم. شنو شعورك؟ احكي لنا شويه على الامبيونس نتاع هاللي زونتربريز لي جيون نتاع الجيمنج كي لقيت روحك في وسط لي لوكو علاقتك مع العباد شنو لي بروفيل اللي فما غاديك فماشي توانسه كيفك احكي لنا شويه. باش نحكي عليهم الزوز خاطر معناها سي براتيكمون لا ميم شوز. عالم لي جو فيديو سي ان موند ابار وفما برشا دي دوكيومونتير افوار الحقيقه باش تفهموا شنو يصير في لي بواط هذوما. معناها فما برشا خدمه تصير فما برشا معناها لابليكاسيون دي سيونس. ريت انت كي تقرا تتفرج ساعات في ديسكيت يقول لك شكون في حياته يستعمل الكومبا شكون في حياته يستعمل ما نعرفش انا ترانسفورمي دو فوريي لا ترانسفورمي معناها سي دي شوز كلي تيوريك نقراهم في الليكول في البريبا في المات في الالجبر. راهو لي جو فيديو سي بازي سور سا l'intelligence artificielle là, pratiquement elle a été lancée par les jeux vidéo. Donc c'est un monde très riche en sciences en connaissances. Mais aussi c'est un monde très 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 riche en créativité en معناها thinking out of the box. Donc برشا حاجات design thinking etc. و c'est là où انت كي une fois تدخل حتى en tant que visiteur mais une fois تدخل تخدم dans ces boîtes là تفهم شنو هي قيمه لا باسيون. les bureaux déjà les desks معناها اللي نحكيو على ليغو اللي عامل ليغو واللي عامل درا شنو واللي يجي معاه دي بلوش واللي عامل لي كونسول كل حتى تنطح ليه معناها سي فريمون دي جون très créatifs نعطيهم l'espace نتاعهم ils vont nous sortir des choses de معناها excellent.
parmi les معناها الحاجات اللي تشوفهم في les compagnies هذوما les salles de jeu bien sûr ما فهمت مش une compagnie de jeux vidéo ما فيهاش des salles de jeu انت في بيروك انت قاعد تنجم تلعب انا à plusieurs reprises نبدا قاعد نلعب نحط حاجه قاعد نخدم عليها مي جو جو ان اوتر جو مع اصحابي في تونس ولا ليترونجي ويبدا عارف بحذايا ويسال فيا ونجاوب فيه وانا عرفت كيما انت تلعب البلاصه الوحيده اللي تنجم تلعب فيها وانت صحيح كيما انت مثلا نشوف نرجعوا للانكدوت نتاع لي بارون واحد طفل صغير يبدا يلعب في جو مثلا في فيفا في الدار ويجي ابوه ولا امه يسكر تلزايه تسكر لك تنحي لك انا قلت لك عارف يبدا قاعد بحذايا وانا كلي مش معبر وياسر معناها كان صارت مع بابا ولا امي ولا دي بارون اخرين يتغشوا فهمت سي سا لا كولتور معناها ما نحسبكش فاش قاعد تعمل توا ولا نحاسبك معناها لو ريزولتا فينال ان طون كيكيب قبل كل شيء ومن بعد ان طون كانديفيدويل دونك يافي اوسي دي سال دو سينما دون لي جو فيديو دون لي كومباني دو جو فيديو احنا فما برشا دي جو خدمت عليهم سي دي بارتنير افيك معناها هوليوود افلام كامله تتعمل ابارتير دي جو فيديو دونك تلقى دي سال دو عندنا هاري بوتر وقتها نخدموا عليه وكل شيء سافي ان بارتنيريا اون افون بروميير نفرجوا في الافلام ايتترا ساعات حتى دي ستار نشوفوهم دون لي جو فيديو يجيو دي ستار دو سينما دونك لا كولتور دو جو فيديو سي سا سي كل واحد tu fais ton propre environnement tu te mets dans l'environnement اللي باش يساعدك انت باش tu contribues et tu donnes le meilleur de toi-même et c'est tout كل شيء poussé par la passion tout simplement donc كل واحد tout est différent كي تشوفهم انت c'est ça aussi la diversité في le domaine des jeux vidéo كبيره ياسر les ingénieurs ساعات فما des ingénieurs اللي كاري على الاخر اللي اكران اكحل وكود كهوره وفما تبدا قاعد بحذاه ديزاينر الوان واشكال وكل لي غرافيزم ايتترا donc la diversité est très grande plus les origines des gens زاد كبيره ياسر تحكي على يوبيسوفت انت تشوف تاخذ اساسنز كريد كل اساسنز كريد يحكي في حكايه واحد حكي على الغام واحد حكي على شويه الميدل ايست والاخر تاو لا فيتور فيرسيون دو اساسنز كريد الفايكنجز وكل شيء معناها فريمون سي دي راه فما ريشيرش تصير وراه فما اون ايكونومي بزنس كامل يصير وناس تشوف كان سيرفاس وتشوف كان تضيع وقت ولعب وجو فيديو وعينك توجع مي derrière il y a une recherche نرجعوا ديما on cite tous l'exemple de GTA 5 GTA معناها اش عملوا جي تي اي يقعدوا 5 سنين باش يخدموا جوره يصرفوا على جي تي اي 5 صرفوا 250 مليون دولار معناها بفلوسنا احنا 750 مليار تقريبا 750 مليار باش يعملوا ان جو راهو جو لو جور لو بروميير جور عمل 1 بليون دولار عمل معناها بفلوسنا احنا 3000 مليار معناها اي معناها 10 فوا بلوس سور انفستيسمون ما نحكيوش عليه معناها دونك بربي حبيت نسالك على حاجه خاطر سي ان موند انكونو بالنسبه لينا ابار لو فيت انه نلعبوا دي جو وعندنا كيلكو بوات في تونس كي اون كومونسي جو سالو سلطان مداني دونك ديجيتال مانيا وليد ايتترا دونك برشا خدمه حلوه وبدات الفيدراسيون كذا لكن نشوفوا حاجات ساعات في لي سيري امريكان وكل شيء يقول لك التيم اللي تخدم يا با اونيكمون كو فما ديزاينرز فما دي فيلوزوف ساعات فما دي هيستوريان فما يعني فما دي باك جراوند كي نون ريان افوار افيك لا تكنيك مي هما كي لابورت لونفيرونمون بسيكولوجيك خاطر يا بوكو دو بسيكولوجي في لي جو فيديو Bien sûr, les jeux vidéo, là, c'est كما قلت لك معناها c'est les arts الكل مع بعضهم la musique, storytelling معناها tout ce qui est la littérature, فما l'histoire aussi برشا l'histoire راه الناس ما تعرفش راه les jeux vidéo راه مش كيك راه حك راسك تعمل جو فما l'histoire فما la science-fiction فما l'aspect militaire ou policier ça dépend des jeux فما l'aspect technique les jeux de course de voiture فما les professionnels du foot par exemple ou les jeux de sport oui tu as contribué في Need for Speed j'ai développé sur Need for Speed FIFA Dead Space Mirror's Edge plein de jeux برشا ناس يعرفوهم mais qui نسمي juste FIFA comme étant c'est un rêve d'enfant راه فيها من عام 90 pratiquement Need for Speed الناس كل تعرفها donc mais فما plein d'autres jeux اللي معناها زاد اقل شويه surtout sur le mobile فما des jeux كيما Boggle etc. شنو هما لي بوست اللي خديتهم في لي زونتربريز هذوما ومن بعد ما كيسيون علاش تغادر ان موند دو ريف تغادر لي بواط هذوما معناها واحد يدخل يخدم في جيون كيما هكا هل سي باسكو سي ترو تشالنجون ولا سي موناسون ولا معناها كل يوم تبدا خايف على بلاصتك ميساج خلينا نفهموا الحكايه باش نرجع لك لحاجه قبيله سالتني عليهم سيدنا اللي هي فماشي توانسه وي بيان سور فما توانسه
فما توانسه بارتو وانا ديجا كي دخلت الالكترونيك ارتس فما توانسه في يوبي سوفت وقتها سيتي يوبي سوفت كيبيك ما نتذكرش فما توانسه مي توانسه بارتو جي توني سيليكون فالي معناها جوجل فيسبوك انستغرام امازون توانسه اي سون بارتو فما برشا توانسه ومعناها وانا جيتي معناها جي دو لا شانس باش ندخل بلايص ونلقى توانسه ميم سي ما سيتي با اوتوماتيك من جوجو لوندومان هاي شكون هما التوانسه اللي هوني ايتترا دونك لو شونجمون زاد سي با نوتر ديكليك مي نرجعوا لك السؤال اللي سالته لي شنو هما لي بتي جوب اللي خدمتهم دونك انا عملت لو بتي جوب اللي خدمته سيتي دو ديفلوبي دي ابليكاسيون موبيل الوغ كو الموبيل مازال ما بداش مازال قبل ما نحكيو على البوم دي موبيل سيتي شنو هذا سي كوا سيت نوفيل معناها بلاتفورم ولا اوبن سورس اوبريتنج سيستم اندرويد سور لا باز دو لينكس ايتترا ومن بعد فما اي او اس دونك انا وقتها بديت شويه نتنتس بعد دخلت نخدم في الكترونيك ارتس ومن بعد يافي لو ديبي دي جو فيديو سور موبيل دونك دي لو ديفلوبمون سور ايفون ايباد ايتترا دونك انا وقتها قبل ما يصير هذاك الكل قاعد نعمل بيان سور بوسي توجور بار لا باسيون ضرمت ياسر بلي جو فيديو لعبت ومن بعد بديت نخدم في لو بولو هذاك نتاع ديفلوبي دي سوليوشن سور موبيل بديت نتغرم بديت نتعلم بعد باش نعلم روحي جي ديفلوبي دي ابليكاسيون اللي انا اول ابليكاسيون عملتها ولتو مازال ابليكاسيون دو تو تشانج وقتها عايش في كندا من تونس ديما نحب نشوف قداش سوم الدينار والدولار ايتترا لا كونفيرسيون ايتترا tu développes تتعلم منها حاجه tu la mets sur le store tu passes à autre chose بعد كنت نلعب كنا نلعب في World of Warcraft وديابلو بلاي ستيشن ايتترا j'ai développé des applications تسمى companion apps معناها انت تلعب في الجو تاعك على الكونسول وفي تليفونك تنجم تشوف لي ستاتيستيك تنجم تشوف ميم دي فيديو سجلتهم انت من الكونسول هذوما راهو بارل دو 2010 2009 2010 وقتها مازالوا توا ولاو فما حاجات معناها بار ديفو لي زابليكاسيون اوفيسيال وهذوكم سي زابليكاسيون تنحاو خاطر Microsoft, Sony, Blizzard قالوا bon توا احنا on veut développer notre propre solution officielle نحلينا tout ce qui est non officiel alors que انا علاش ما شنوش من عندك ما نعرفش معناها ils ont droit ça معناها bien sûr البلاتفورم نتاعهم صحيح سي لا بلاتفورم نتاعهم انت كي تقرا البوليسي معناها privacy policy و terms of use واضح en tant que développeur معناها third party developer à tout moment راهو كي معناها هم عندهم لو برودوي كونكورون انت بالسلامه فهمت دونك انا وقتها ديفلوبيت باغ غرام خاطر قلت نلعب في لي جو فيديو هذوما الكل كيف وقت نتعلم في الموبيل قلت خلينا ديفلوبي ابليكاسيون كي نبدا انا مش نلعب خاطر وقتها كيما الدوده راهو شويه راهو تبدا ماكش تلعب شكون قاعد يلعب شنو صاير انا وين Donc j'ai développé des applications c'était les premiers dans le store تدخل انت تكتب بلاي ستيشن في جوجل بلاي الابليكاسيون تطلع لك الاولانيه نتاعي تكتب اكس بوكس تكتب ديابلو téléchargé par des millions d'utilisateurs في العالم et les revenus نتاعهم اللي les applications هذوما الصغار اللي فيهم حكايه فارغه معناها دي بتيت بانيير دو بوبليسيتي c'était plus que mes salaires اللي وقتها كنت نخدم donc le devenu milliardaire مال ليه مش تاني نو ليه فادي شو تاكيد نو مي نحكي لك معناها يا دي معناها لاسبي بوزيتيف نتاع الحكايه هذه كيفاش تاخذ باسيون كيفاش معناها تاخذ باسيون سامحني كيفاش تاخذ باسيون نتاعك وتردها معناها اون فالور اجوتي تردها ان روتور سور انفستيسمون tout simplement donc انت بعد تلقى روحك non seulement تعلمت دي تكنولوجي جدد mais aussi عندك تزيدك في السي في نتاعك في لي زيكسبيريونس تاعك حاجات كرياتيف على الاخر و اوت اوف ذا بوكس بلوس تلقى روحك تعمل فيه معناها ان ريفونو معناها معقول بعد انا معناها كي نحكي افيك دي كومباني اخرين بور دوتر جوب معناها شطر لا كونفرساسيون تصير على لي بروجي اون ذا سايد تسميهم مي بروجي بيرسونيل دونك سي رارمون وين حكيت انا هوني خدمت اكس غادي خدمت يغري معناها كي تحكي على الباركور نتاعك الكل تقول تعلمت هذه وتعلمت هذه وجي ديفلوبي وجي توت معناها دي سوليوشن معناها يفوتوا يكبروا شويه على طون دي جوب كيما نقولوا طون دي جوب سيتي لو جو ايتترا دونك غادي نصير ديكليك نلقى روحي دون اون كورب اكسبونونسيال شويه ان تيرم دابرونتيساج في لي جو فيديو خدمت على حققت دي ريف دونفون الحقيقه اللي هما نخدم على فيفا ايتترا نلقى روحي فما نوفيل باسيون قاعده تغلب وعلاش قلت لك ديما تبع الباسيون ديما فما خاطر زاد كوميم يا دي تيم مش يقعدوا حياتك الكل معاك دونك حسيت الموبيل اول حاجه فما لو بوم دي موبيل معناها كيما صار بوم دوت كوم معناها تاع الانترنت دونك حسيت هذه سي لا نوفيل فيرتيكال هذا لو شومان اللي كان نشدو ان طونك معناها سابق شويه ان تيرم في لابرونتيساج ان طونك عامل دي ابليكاسيون وحدي خادم عندي اكسبيريونس بروفيسيونيل
je vais être très concurrentiel في les postes هذوما كي باش يبداو الناس كلها يعطيني وين الموبيل. Donc هذاك علاش في les jeux vidéo c'était j'avais des postes معناها de développeur معناها de software engineer ou R&D engineer. بعد حسيت لي فما كورسوس نجم نكمل في les jeux vidéo نجم نكبر مي زاد عندي plus de compétitivité كان ندخل توا ناخذ الموبيل وقتها مزال effectivement. وقتها مشيت لامريكا. لا خدمت شويه في كندا في الموبيل وقتها قلبت خاطر في اي بديت نخدم في لي جو سور موبيل يعني اون ترانزيسيون زاد الحمد لله سي دو لا شانس بديت في لي جو ومن بعد لي جو سور موبيل ومن بعد الموبيل كهو وفريمون في الموبيل كهو نلقى روحي معناها جافي تو لي زاتو باش نبدا تري كومبيتيتيف تري معناها سبيسياليزي في الحكايات هذوك جي ابري لي دو زاد اي او اس واندرويد ومن بعد اي معناها بور لي زونترفيو الحقيقه نتاع ربي زاد اون حاجه نحب نقولها ماهيش معناها فخره ولا حاجه. J'ai pas postulé, je postule à part Electronic Arts, j'ai jamais postulé dans ma vie. انت تبدا راي تجيوك لي زوفر يعرفوا فما البزوان هذاك انت معناها لو بروفيل نتاعك اي فيزيبل شويه يجي منا كذا كل واحد يجيك دي ريكروتور دي شاسور دو تيت اتسيتيرا تلقى انترنت لينكدين شنو لينكدين بيان سور لينكدين بيان سور نو ابار لينكدين معناها براتيكمون مون سي في اول حاجه ما نستعملوش جوست عطينا طون سي في خاطر مي تو تي سور لينكدين et aussi créer un lettre de motivation jamais mais créer un profil un deck un portfolio un portefeuille اللي كيكلمك واحد tu معناها les choses classiques خليهم à côté CV lettre de motivation نعطيك انا شنو قاعد نعمل sur le terrain mes projets personnels mes réalisations personnelles déjà هذيك نسبق ياسر في les entrevues تلقى روحك انت داخل l'entrevue avec un avantage معناها comme si تلعب في التيران نتاعك راك انا جو سوي ان تران دو فو فير دي انترفيو الحمد لله كيف راني مانيش قاعد نتفوخر ولا حاجه قاعد نفسر كيفاش الاتيتيود تتبدل كي تبدا انت vous allez avoir de la chance si vous allez me recruter معناها هذه المونتاليتي راه هذاك هو شنو في امريكا وكندا راه سي سا لا مونتاليتي مش بالله هي هاو سي في وشوفوا كذا سي قبل ما نتعداو للامريكا جوست انت حكيت لنا برشا على التكنيكال باك جراوند نتاعك لكن في الامريك دو نور كو سوا كندا ولا الولايات المتحده الامريكيه نعرفوا اللي فما حاجه خاطر جيماجين اللي فما ناس يزون بريسك طون باركور سيميلير تكنيكمون مي بوركوا ماهر حنفي دونك يظهر لي فما حكايه زاده اتيتيود و سوفت سكيلز انا نحكيو على الليدرشيب على المانجمنت على الكوميونيكيشن على البابليك سبيكينغ على برشا حاجات. Bien sûr, le technique, c'est معناها pourcentage ضعيف. Les ingénieurs ou les capacités techniques موجودين partout. Hein. معناها أنا certainement, je ne suis pas compétitif معناها في برشا حاجات contre معناها الناس اللي قاعدة تجي من بنغالور والناس اللي قاعدة تجي من آسيا والناس اللي قاعدة تجي من l'Europe de l'Est, etc. راهو تكنيكمون واللي لوكو معناها في أمريكا وفي كندا. Plus c'est un معناها تشوف أنت سيليكون فالي, c'est les génies معناها de partout. Par contre, je suis en train en tant que manager, je fais les entrevues et je recrute des gens. هذاك كله راه سي 10% من الانترفيو. اول حاجه هي الحقيقه معناها معناها avec du recul اول حاجه c'est le cultural fit le fit معناها culturel. انت كي باش نجيبوك اليوم وندخلوك ابار انت باش تكودي ولا باش ديفلوبي اسكو انت tu vas c'est quoi la valeur ajoutée نتاعك الفاليو بروبوزيشن يقولوا الفاليو بروب نتاعك شنو هي اسكو انت تدخل في ليكيب هذه ولا تجي تبدا انت اقوى انجينيور مي معروفين سوفون اقوى انجينيورات سي تري تري ديفيسيل دو ترافاي افيك دونك لازم يشوفوك صح لازم يشوفوك انت كي باش يجيبوك في ليكيب قداش معناها باش تولي خير بقداش يجم يجيبوك انت ان طونك انديفيدوال انت بارك الله عليك ما شاء الله طياره تكنيكمون مي انت تنجم تعطي ليكيب افيك معناها ان بروفيل و ان اتيتود ديفيرون دونك الكالتشرال فيت اول حاجه ثاني حاجه سي ليفولوشن اوفر تايم الجروث انت تو اليوم باش تدخلوك انجينيور اسكو comment tu vas aborder comment tu vas apprendre est-ce que لازم onboarding لازم واحد يقف معاك شهر شهرين باش يعلمك ولا انت باش تاخذها وتمشي وباش تولي انت تعلم الناس اللي دخلت تخدم معاهم دونك فما دي ميزور اخرين ابار التكنيك بالحق راهو على انترفيو بتيتر نتاع 8 سوايع سور كيلكو جور ولا لا ميم جورني راهو فما ساعه تكنيك براتيكمون دونك معناها انا شنو ركزت اول حاجه جاسور لو كوتي تكنيك اللي هو معناها je pense pas que je suis dans un top معناها d'excellence hein معناها فما لو نيسيسير اللي به هو نجم نخدم في الدومين هذاك مي فما لاتيتود
surtout ça fait des conseils في les entrevues الحقيقه ما نعرفش ça s'applique في تونس ولا mais surtout à l'étranger راهو l'attitude تدخل l'entrevue باش نحكي لك حاجات كيف راهو بالحق ماذا بينا نحطوا تو سكي فخره ويذكر في روحه على جنب خاطر نحب دي كونساي للناس الكل راه فما دي زونترفيو دخلت لهم كي خرجت قلت لهم راهو je suis pour être franc hein, je suis certain je suis le meilleur candidat اللي حكيتو معاه علاش خاطر معناها دخلت avec une attitude confiance نعرف روحي انا سكو جو فو دون لو مارشي نعرف فهمت هما شنو يحبوا حسيت لي انا بالحق معناها لو ميور فيت لك الحكايه هذيك خرجت قلت لهم هكاك قالوا لي با وي ايفيكتيفمون معناها مش باش نخبيو عليك ولا مانيش خايفين منها الحكايه وي ايفيكتيفمون معناها تو ان بروفيل تري انتريسون في الحاجه اللي حاجتنا بيه دونك لاتيتود هذيك سي تري امبورطون زاد انت ما تحبش تمشي تخدم في بلاصه خاطر معناها جوست معناها حاجتهم باكس ويغريك وباش يخلصوا زاد تمشي دونك هذاك علاش سي لا باسيون زاد انت لازم partie de l'entrevue اللي انت tu interviews معناها الكومباني باش تخدم فيها اش تعملوا اش ما تعملوش سي كوا لا كولتور نتاعكم سي كوا لي زوبجيكتيف نتاعكم شنو تحبوا تخدموا انا كي باش نخدم معاكم شنو باش نزيد شنو تستناو مني دونك il faut penser à l'entrevue bidirectionnelle انا نعمل كونترفيو مي انت زاد تعملي انترفيو دونك هذوما سي تري امبورطون لا كونفيونس جو كروا فما لا باسيون بعد لا باسيون تجي لا كونفيونس حتى كان انت مازال ما عندكش النيفو اللي تحب عليه tu dois démontrer de la confiance اللي انت نجم نتعلم exactement حتى كان ما عنديش توا اعطيني dans quelques jours je vais l'être donc هذه c'est quelque chose que j'ai appris avec le temps نتذكر عملت ستاج في تونس chez une compagnie où il y avait معناها le boss وقت تاع ستاج il était français donc الحقيقه من كلمه دا شنو قال لي نحبوا نعملوا هكا قلت له اوكي je vais essayer de faire ça قال لي ليه ما tu vas pas essayer قال لي tu vas le faire ما خديتها انا بك شبيه يحكي معايا هكا خديتها نتاع شو كيفاش يحكي معايا دو فاسون يحب يحسسني اللي انا جي سكيل فو بور لو فير ماهيش اسيي ما فهم معناها لا probabilité que ça va être réalisé est 100% علاش نحكيو اسيي on va le faire نحطوا le plan avec on exécute donc هذوما c'est des choses tu apprends avec le temps la confiance تبني معناها انت un profil et puis la compétitivité الحاجه الاخرى انت تشوف شنو هي الحاجه شنو هي الفالور اجوتي اللي تنجم تعملها انت بوندون لونترفيو شنو كيما نقولوا احنا سبايس شنو هي الحاجه سبيسيال نتاعك انت راهو في لي زونترفيو لي جون يشيرش كلكو شوز دو سبيسيال يحكيو مع دي ديزين دي سونتين دانجينيور ولا دي جون في لي زونترفيو شنو هي انت اللي عندك سبيسيال دونك لازم تجيب حاجه سبيسيال ما عندكش حاجه سبيسيال تو باسي انابيرسو دونك انا سبيسيال ان طونك انجينيور ديما كنت نعطي ان بورتفوي de centaines de slides فيه des projets personnels فيه des choses اللي impressionnantes معناها c'est déroutant شويه يقول لك شنو هذا il y avait des jobs où j'ai كلموني قالوا لي job نحب انا ingénieur X قلت لهم bon je fais pas X معناها c'est pas mon truc mais c'est pas ma passion en plus voilà how mon portefeuille si معناها كان نتوما ولا غيركم intéressé faites-moi signe هما بيدهم رجعوا لي لو لوندومان écoute on va ouvrir un poste spécial للحكايه هذيا تحب تجي معنا ولا et j'ai fini pour rejoindre la compagnie donc c'est ça la compétitivité ou le message اللي حب نوصلوا l'attitude la confiance c'est des choses معناها l'aspect les soft skills ساعات يغلبوا الهارد سكيلز هوني وين لازم تبدا tu as une valeur ajoutée unique شويه spéciale باش الناس تنجم معناها تحطك في التوب دو ليست ويحكيوا معك الوقت يتعدى معك فيه ساعه نحب او ميساج باش نستسمحك باش نزيدوا شويه خاطر سي تري باسيونون وفرصه انك تكون معنا كندا امريكا سيتي ان بوت سيليكون فالي ولا جات اون اوبورتونيتي الحقيقه سيتي ان بوت معناها كيما نقولوا انت كوارجي تحب تلعب في اكبر كيما فوالا تحب تلعب في الشامبيونز ليغ دونك بالنسبه لي انا ميم سي معناها الحمد لله جي دون مون باركور معناها جي ترافايي بور دي بواط اللي معناها نحترمهم كبار وصغار دي ستارت اب ولا دي كومباني دو رينومي مي لوبجيكتيف سيتي بون في الدومين هذا يا سيليكون فالي معناها اوكي دونك لي زوتر سي دو دوزيام ديفيزيون الحقيقه avec tous mes respects donc Silicon Valley, c'était un objectif. Dans chaque étape du cursus, il y avait des objectifs, que ce soit d'apprentissage ou de destination. Donc, il m'a fait les jeux. Quand je me suis une compagnie de jeux, mais mon objectif serait de travailler dans une compagnie de jeux كبيرة. Alhamdoulilah, mais j'ai fait le كبيرة. في location, c'était le kiff. Bon, je suis au Canada. Qui m'a dit que quand j'avais des offres de stage en France ou au Canada, j'ai choisi le Canada pour deux choses.
l'anglophone francophone, le mélange, et aussi ça t'ouvre l'Europe et l'Amérique du Nord, bien faire les États-Unis. Donc l'idée de Silicon Valley était toujours معناها في مخي. Et qui m'a dit qu'avec une visibilité sur LinkedIn, etc., tu finis par avoir des offres, etc. Bon, tu as Silicon Valley, à San Francisco, des boîtes, etc. Tu fais les entrevues, ça y est. J'ai fait des entrevues. أول qui جيت للكندا كي جيت سامحني Silicon Valley, j'ai fait des entrevues téléphoniques et des entrevues techniques en ligne. C'était prévu chez Djibouni San Francisco, on a des entrevues, شوفوني نحكي معاهم. Après avoir passé quelques entrevues, bon, on n'a pas besoin, نحب نعمل une offre من تاو كاو. Voilà. Donc j'ai fini هوني اللي هي معناها première boîte اللي دخلتها في Silicon Valley. La première boîte اللي دخلت لها اسمها eBates, c'est une compagnie تابعة Rakuten, le géant japonais, voilà, تاو global des médias, des e-commerce. Donc le service était e-commerce, le cashback هذا ان شاء الله موجود شويه ان شاء الله يكبر اكثر في تونس. C'était تعمل tu fais des achats en ligne et tu cumules معناها du cash back. تشري ب10 يرجعوا لك 2, تشري ب100 يرجعوا لك 20. et بعد يجيك شيك في اخر الشهر فيه 10 500,000. C'est tous les achats اللي عملتهم, c'est le pourcentage que tu as cumulé. C'est une plateforme très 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 grande. وبعد معناها ils étaient rachetés par Rakuten qui معناها دخلت en compétition avec d'autres boîtes. C'était l'e-commerce. معناها الدخله الاولى نتاعي سيليكون فالي سيتي لو-e-commerce. والله ذكرتني بحاجه. انا راكوتين كانت عندي عليها فكره اخرى, خاطر مغروم برشا بالكتب ويصنعوا حاجات pour les e-books. نلقى لا مارك راكوتين فيها. Donc là je vois la diversité. Kobo, la marque de Fnac, اللي هي la boîte canadienne. Kobo, liseuse électronique, elle est en relation avec Rakuten. Donc نحسب دومينها الوحيد شريتها. نحسب هذاك الدومين الوحيد, mais là c'est un géant apparemment. راكوتين راهو برشا عباد توا بداو يسمعوا بها راكوتين, مي راكوتين راهو من قبل موجوده توا يعرفوها خاطر موجوده على التيشيرت نتاع برشلونه في الباسكيت وني في الانبي سور لي واريورز. مي راكوتين راهو سي شاريه كوبو تاع الكتب, شاريه فايبر اللي ما يعرفش فايبر سي اون كومباني دو راكوتين. شريت ايبيتس اللي هي معروفه ياسر في الامريك دو نور. راكوتين سي ان جيون جلوبال بداه ميكي تاني هيروشيما ظهر لي ولا حاجه. C'est un millionnaire, on est parmi les plus riches du monde. Il a des livres de très très كيفاش نقولوا deep, très profond في كيفاش هو زاد بدا مسفر وعمل برشا حاجات. Ils ont des équipes de baseball, ils ont des équipes de sport, ils ont des banques, des agences de voyage, les compagnies هذوما الكل اللي نحكيو عليهم. Ils participent plutôt actionnaire majoritaire في Lyft. C'est un géant معناها بأتم معنى الكلمة. برك الفيزيبيليتي نتاعو مش كبيرة ياسر جلوبالمون, خاطر بدا من اسيا وفي اليابان, مي توا قاعدين يزاتاك لو مارشي امريكان بلو لو مارشي جلوبال في العالم. قداش قعدت معاهم وحكينا شويه زاد على لو باركور peut-être avec d'autres entreprises, وتم بعد نجيك للي personnalités que tu as rencontrées اللي احنا peut-être نسمعوا بهم. مع est-ce que tu as rencontré Zuckerberg, العباد هذوما الكل معناها شكون قابلت؟ والله pour le cursus بعد Rakuten c'était كيما قلت لك une opportunité de travailler avec une start-up صغيره. alors là تقلب من شركه كبيره لستارت-up صغيره, une start-up d'une quinzaine de personnes موجوده في Silicon Valley. c'est un laboratoire recherche et développement, genre شويه de recherche et développement, mais باقي dans les technologies mobiles, dans les technologies IoT, etc. la vision de la start-up علاش vraiment ça m'a intéressé. La vision de la start-up c'était créer des solutions du futur 10 20 30 سنه من توا. avec تشوف انت شنو احنا وين وشنو نحبوا le futur هذاك وشنو هما les étapes ولا les technologies qui vont nous mener vers ça, وتنقزوا des étapes. مثلا parmi les technologies خدمنا عليهم, خدمنا على التكنولوجي des écrans pliables. قبل ما يوليو توا معروفين شويه, وقتها c'était معناها stealth mode كما نقولوا. خدمنا تو نخدموا على ليبوك وقت خدمنا على دي تكنولوجي de recharge à distance. مشكله لي سمارت فون تاع شنو هي اكثر مشكله؟ لا باتري مشكلتها ديما soit tu trouves une solution à batterie qui dure à l'infini, ولا le recharge يولي ساهل, ما حاجتك ديما تمشي تلصق في حيط وتشارجي. donc on travaille sur des technologies de recharge à distance. انا وياك قاعدين نحكيو في على طاوله ولا في بير ولا في حاجه, تليفوناتنا تشارجي في بعضها, معناها partage la connexion, ولا juste معناها فما une source de power هي اللي قاعده تشارجي في التليفون. الحاجه الاخرى c'est plutôt le thème de base par la compagnie, c'était on appelle des femmes beaucoup de technologies نسميهم smartphone, smart TV,
سمارت ديفايس سمارت كار مي اون فيت ما همش سمارت على الاخر. انت كي تجي تخمم تو تليفونك اش قاعد يعمل. تليفونك انت تو انستال لي زابليكاسيون، انت تشارجي، انت تحط لي كونت بتاعك، انت تعمل واش قاعد يخمم مش قاعد هو اللي اكزيكيوت اكثر يعمل في الاكزيكيوشن. دونك الباقي كله انت تعمله. دونك احنا خذينا التيم هذا وقلنا علاش ما ردوش لي ديفايس هذوما اللي نقولوا عليهم سمارت فيري سمارت معناها فريمون سمارت. وشنو هي لا ديفينيسيون دو سمارت براتيكمون سي فير سكو لي زومان فون تو سامبلومون. انا تو قاعد نحكي معاك فما كونتكست، فما ناس قاعده تسمع وتتفرج، سي دي كونتكست. تو التليفون ما يعرف حتى شيء على ذا. دونك نحبوا احنا لي ديفايس اللي نسميهم احنا سمارت ديفايسز يوليو يفهموا الكونتكست، يعرفوا شكون مثلا قاعد يتفرج، يبعث لهم مثلا دي انفيتاسيون بور مو كونيكتي افيك موا سور لينكدين، يعمل دي رابيل، سكريبت هذا اللي حكينا فيه الكل اليوم يتبعث مسجل للناس اللي تخمم مش حتى تحب تخمم باش تعاود تسمعوا. الناس اللي نعرفوهم انتريسي بار سو جون دو لايف تجيهم نوتيفيك معناها فريمون اون كومبروندر لو كونتكست. هذا في الكادر نتاع ثرايف جلوبال. لا لا في c'est Nano Technologies, c'est ça la compagnie. Nano Technologies. Thrive, c'est un autre thème complètement différent. Mais c'était ça le. نمشيو لثرايف. لا قبل ثرايف ربي فما سؤال من ايهاب لوريمي قال لك ميرسي بوكو على البارتاج هذا. نحب نسالك كيفاش تشوف لا رياليتي اوغمونتي في لي جو فيديو السنين الجايه. Je suis en train de lancer une start-up avec une petite équipe. Déjà خدمنا quelques produits en réalité en domaine de tourisme et d'éducation وقاعدين نحكيو مع quelques partenaires. Donc شنو رايك؟ بون انا خدمت في الاي ار في ار وام ار واكس ار وكل خدمت فيهم يعني نعرف سي تكنولوجي الحقيقه. ميم سي خدمت فيهم جو نو سوي با تري معناها شو بور معناها او جور دوجوردي. سي تكنولوجي مازال ناقصين ماتوريتي دابليكاسيون. خاطر ديما عندنا لوبستاكل انت تشوف توا شنو شوف فما دي تكنولوجي طلعوا في سطحهم. لا تيلي 3 دي La télé 3D, c'était تلبس لونيت الدنيا كل تولي 3D mais c'est fantastique. شكون تاع عنده تلفزه 3D ولا شكون قاعد يبيع في تلفزه 3D؟ ما عادش. الاي ار زادك التليفون وصور واحد فما دي ابليكاسيون براتيك وي mais est-ce que c'est pratique tout le temps? Est-ce que c'est le futur? C'est difficile. VR تاع هو اللي تاع ماخذ شويه والاكس ار والام ار ميكست رياليتي. جو بونس الميكست رياليتي عندها فيتشر. الميكست رياليتي اللي هي un mélange de VR et AR معناتها تلبس حاجه que ce soit lunettes transparentes ou un masque avec une cap. معناها تشوف اللي قدامك بالحق تشوفه plus un mix de réalité virtuelle تزيد عليه. D'accord. فما شويه différent معناها en 3D. ما صحيح un mélange. Oui. البكري قلت مير حاجه انا je suis très passionné par la technologie لكن تحكي على حاجات تخوف شويه. الماشين ليرنينغ والابرونتيساج والانتليجنس ارتيفيسيال. انه لا ماشين نتاعك تولي elle apprend en même temps elle adopte des nouvelles scénarios وكل شيء. سي ديليكا برشا تخوف معناها. كان نقراو الكتب باغ اكزومبل نتاع يوفال نوا اراري يحكي على هومو سابيان بعد هومو ديوس خرج لو ليفر لوم ديو هذايا. لا تكنولوجي ولا الحاجات تشوفوهم في الساينس فيكسيون لو روبو كي فا نو كولونيزي ان اوت جور معناها. شنو التخوف نتاعكم من مدى القدام السيليكون فالي من مدى قدرتها على التحكم في التكنولوجيا في السنوات القادمه؟ التحكم في التكنولوجيا فيه بليزيور فما بليزيور نيفو. فما اول حاجه او نيفو معناها لوكال صغير. وقت انت في ستارت اب ولا في كومباني قاعد تخدم على برودوي اسكو عندك سيت فيزيون لا ولا قاعد تخمم فيها معناها كيما نقولوا هوني اون ذا باك اوف يور مايند ولا ديما عندك في راسك فما فكره لو ريسك اللي الحاجه ديفلوبيها تنجم تولي كونتر لومانيتي ولا لومان ولا اللي هي مثلا كي قلت لك قبيله لي تليفون ولي ديفايس كلهم يعرفوا لي كونتكست يفهموا والبارتاج. بيان سور تو تانكيت بور لا برايفسي نتاعك تشوف انت شكون يشوف شكون ما يشوفش تليفونك اسكو لا سيكوريتي تولي كيستيون معناتها تولي سيكوريتي برايفسي بالحكايه كل تدخل بعضها. دونك تولي فما لاسبي ايتيك يدخل ليتيك دون لو جو هوني تولي انت ان طون كو بواد كومون تو في بور سيكوريزي سي اسبي هذو. خاطر فما دي بوات يحبوا على البوز ويحبوا اون انا في سا اون في سولا ايتترا. دونك ناخذ ليكزامبل تاع جوجل باغ اكزومبل اللي هي معناها ميكس انتر لي دو. تحب تبدا فريمون بيونيير تحب تبدا الاولانيه اللي تعمل حاجه مي اوسي ديما تاخذ حذرها من لي برودوي نتاعها يوليو كيفاش نقولوا معناها ضد الهيومانيتي ولا ضد ليتيك هيومان وتولي وقتها ليماج دو مارك الكل تاع الكومباني تتكسر ولا لي برودوي تتكسروا فوار الكل معناها سي تري فراجيل. راهو فما برشا ناس راهو يفهموا ويعرفوا راهو جوجل و بلان دوتر كومباني سي تري فراجيل يجمو دو جور او لوندمان بوم سي فيني.
Donc ناخذ جوجل par exemple عملت نسيت اسمه السيرفيس مي ان سيرفيس d'intelligence artificielle تحكي ماهيش روبوتيزي لا فوا ني با روبوتيزي لا فوا سي فريمون كيما انا نحكي معك تو وبالفازات الكل دونك انت تطلب ما نعرفش انا تطلب البنك نتاعك وتبدا تحكي مع البنك تخيل روحك تحكي افيك ان اجون كوميرسيال ولا حاجه في الاخر يطلع روبو دونك انت معناها tu n'as plus ما عادش عندك فيزيبيليتي قاعد نحكي مع انسان ولا مع روبو لي معناها لي كونترا بينك وبين روبو سي ديفيرون لي كونترا بينك وبين هيومان كي الروبو يسالك على دي كيستيون بيرسونيل ولا كيستيون de sécurité sociale ou la rire est-ce que mané c'est quoi donc il faut définir l'environnement de l'école donc Google elle a lancé ça elle était comme waouh impressionnant etc بعد في الاخر avec tout le feedback ou le كل شيء خداو step back قالوا bon قصوا السيرفيس قصوا البروجي هذاك فما plein d'autres projets وفما حتى دي معناها دي كيفاش نقولوا des gens très connus dans la tech في Silicon Valley qui m'a Elon Musk وكل شيء يقول لك bon écoute راهو il n'y a pas une échappatoire. Hein. L'AI, qui est l'intelligence artificielle, on va finir par une machine plus intelligente que l'humain, qui va contrôler l'humain à un certain moment. Donc, les gens, ta femme, État qui aime les mettre en place, comité, un organisme d'éthique, de gestion, etc., pour limiter, pour... Qui maintenant, femme nucléaire, au nucléaire, etc. Mais femme a une comité, les aide le maximum, le risque est toujours là, qui kiffe l'informatique et dans l'intelligence artificielle, à mon avis. فما اللي باش يبدا به فما اللي باش يهرب شويه على الخط ولازم يرجع دونك وربي يسترنا تو سامبلومون وربي يسترنا جوستومون سؤالي باش نسكروا بعد شويه بثرايف جلوبال وكيلكو زوتر كيستيون رابيد اون مود لازير حكيت على ايلون ماسك وحكيت على لي بيرسوناليتي في اي بي نتاع السيليكون فالي السيليكون فالي ان غران فيلاج تكنولوجيك تري فانتاستيك قابلت شي ناس كيما هكا هل هما اكسيسيبل تراهم في الشارع تراهم في اللونتوراج شكون العباد اللي تو ماركي ولا تقول والله جي في دي بيل رونكونتر والله الحقيقه جي با رونكونتري هكا برشا اللي معناها دو رونومي اللي معروفين هذوما جي با يو لا شانس مي ils sont plus ou moins je dirais pas accessibles mais فما برشا دي ايفينمون حاجات تمشي لهم تلقى سواء معناها معروف من الاول سبيكر ولا باش يجي ليفينمون ولا حتى بالزهر بون فما دي رونكونتر حتى يصيروا دون دي ريستورون اكسيتيرا خاطر كلهم هون ابري تو الحقيقه جي با eu beaucoup de ce genre de rencontres par contre وهذه peut-être خزنا ثرايف ملي دخلت في ثرايف bien sûr avec une visibilité plus importante un produit qui touche tout le monde pratiquement et dans ces clients ces noms là c'est des clients معناتها تخدم في شركه les clients تاعك Facebook Microsoft Salesforce Google Apple etc tu commences à avoir des relations plus à un niveau معناها plus élevé donc كي باش نمشيو لثرايف معناها ثرايف c'est fondé par Arianna Huffington اللي هي elle a fait le Huffington Post qui a révolutionné شويه le monde du blogging on va dire بعد البوم du .com il y avait le blogging معناها ترشق avec le HuffPost ولا Huffington Post donc هي سي عرفتي معناها مباشره donc نخدم معاها etc بالنسبه لي انا c'est une معناها sommité في الدومين هذاك mais aussi une célébrité و à travers هي فما برشا un réseau تحل هكاك معناها سودانمون donc تلقى روحك avec des CEO de compagnie كبار etc كيما le CEO de Salesforce معناها l'un des personnes les plus riches du monde qui gère معناها une boîte فما شويه ما يعرفش Salesforce etc فما تدخل dans un parcours mais j'ai pas eu la chance هكاك de l'inconnu ولا de monsieur tout le monde lui تدخل بلاصه وتمشي لبلاصه تلقى شكون فما bien sûr des événements مشيت لهم les speakers c'est des CEO de ces boîtes là mais هكا بالزهر ولا un moment de rencontre معناها plus intime non ان شاء الله علاش لا مازال وقته de façon انت مادامك في سان فرانسيسكو مازال قاعد تتطور دونك اسمع وسلاتي قالت ولد الليسي نتاعنا لقيتك هنا زاد مرحبا دونك سا في بليزير مرحبا اسمع ثرايف جلوبال شنو بالضبط انت tu occupes un poste important فيها c'est quoi cette boîte qu'est-ce que vous faites c'est quoi les services نتاعها Bon, Thrive Global, c'est une compagnie fondée par Arianna Huffington. شنو علاش صنعت هي علاش تعملت بديت لستارت اب ça fait 3 ans بعد تفهم شنو تعمل. Donc Arianna Huffington كان شادت الهافينغتون بوست تخدم جور اي نوي سي اون سيليبريتي تخدم برشا تسافر برشا اتسيتيرا نهار من نهارات هي قاعده تخدم في الليل في بيروها في دارها في لوس انجلوس طاحت داخل كيما نقولوا طاحت ضربت وجه على بيروها
elle a perdu معناها la conscience كي قامت تلقى روحها في معناها جلطه نتاع دم كما نقولوا وفمها مكسر وحاجبها وجهها فيس تحسب مشيت عملت العمليات الكل وكل شيء ما عرفوش la source c'était quoi et la seule explication c'était le burn-out. Elle travaillait beaucoup, elle voyageait beaucoup, elle était toujours معناها فما stress تاع خدمه كل شيء mais malgré c'est une célébrité hein. Elle a fini par être معناها complètement معناها burnt out وداخت وصار فيها مسار. Et du jour au lendemain هي من قبل عندها des intentions باش تخدم شويه في الدومين هذاك. Elle a arrêté sa carrière في هافينغتون بوست تباعت etc. و elle a lancé Thrive وبدات تخدم برشا حاجات كيفاش on change cette vision اللي هي تقولها معناها la vision de le succès vient avec des sacrifices. Le succès c'est le résultat du كيما نقولوا هوني نسيت كيفاش voilà يقول لك le succès c'est le résultat نتاع العرق والدم والتعب tout simplement. تحب تبدل المونتاليتي هذه صحيح هي تعدت عليها mais à un certain moment فما d'autres solutions hein. Donc هذاك علاش فما ça rejoint شويه انا الباك جراوند بتاعي وانا منين جاي من une vision de succès qui est je suis épanoui مرتاح stable نلعب نتفرهد ناكل etc. je réussis, je suis productif, je réussis, j'apprends, j'avance. Donc, dès que j'avais un alignment, dès que le cultural fit était excellent, je me voyais cette personne, quelqu'un qui travaille sans, Inch'Allah, Rabbi قدرنا عليه, sans les sacrifices هذوكم تاع تتعب وتسهر وتعيا etc. Donc, travailler efficacement, intelligemment. صحيح. Donc, معناها thinking about success ماهوش le sacrifice of well-being physical ولا mental well-being. Donc, فما les deux verticales هوني. Donc, on résume Thrive dans un mot. Thrive, c'est une compagnie de well-being, de bien-être pour améliorer la productivité avec des produits lancés pour le enterprise, pour des clients en B2B. Donc, les clients c'est les compagnies où ils offrent nos services les employés les employés يبداو dans un environnement stable ياخذوا les avantages نتاعهم الكل ياخذوا راحتهم ياخذوا وقتهم mais يقويوا في productivité. Donc les services sont nombreux etc. Mais les clients كيما قلت لك c'est des compagnies les géants du monde اللي هما excellents في l'impact global معناها يعملوا في دي برودوي تبدل في العالم الكل. Par contre ديما نسمعوا ديما نعرفوا اللي فما une culture de burn-out de stress de كانك على ابل في تشاينا الناس تتعب معناها يصير فيها ما تصير كانك فيسبوك وجوجل etc. ما فماش une compagnie au jour d'aujourd'hui نعرفوها qui successful qui n'a pas une culture معناها difficile شويه لداخل برشا تعب برشا خدمه في الليل وفي لي ويكاند etc. Donc هذا علاش عملت Thrive. Et j'occupe le poste de co-CTO, je m'occupe des produits, Thrive Products. Est-ce qu'il y a un exemple de produit qui pourrait améliorer ou créer le bonheur au travail? La tendance, dans Silicon Valley, le monde IT, je forme dans le monde IT en soft skills, et ça c'est le dilemme. C'est des heures de travail, physiquement, bon, ils améliorent, ils améliorent l'ergonomie de l'espace au coaching. Mais Thomas, apparemment, vous travaillez sur des choses très pointues dans ce sens. Bien sûr, nous travaillons sur l'aspect backed by science, vraiment l'aspect scientifique. On a des partenariats avec Stanford Medical School, avec Harvard Medical School, les meilleures écoles de médecine et de neuroscience, de neuroscience ou behavior science في العالم كل pour développer des propriétés intellectuelles في الدومين هذا. Parmi les حاجات اللي نعملوا فيهم ce qu'on appelle les micro steps معناها des étapes micro. Donc انت تقول انا فما في الويل بينج المونتال et le physique فما قبل كل شيء فما le behavior change le changement de comportement. Donc انت باش تولي مرتاح مش du jour au lendemain بوم تو كنت نخدم تعب ومش نورمال تو باش نولي مرتاح. Donc فما des étapes. احنا l'approche نتاعنا c'est une étape micro. دونك انت اذا كان تقول انا مثلا نحب نتلهي بصحتي خاطر فيزيكمون نتعب وكل شيء ولا نحب نتلهي بالاسبي بالسليب معناها dormir est un thème très important et corrélé avec la performance. يقول لك اللي يرقد بالكدا ويرقد مرتاح واللي يرقد معناها dans un sommeil profond il peut être productif ونهاره يتعدى طياره بارابور غيره. دونك احنا عندنا دي ميكرو ستيب يعاونوك على باش ترقد مرتاح. نعطيك دي اكزامبل صغار وبعد بون فما دي برودوي باين عليهم الكل. دونك لي كونسيبت الصغار ان اكزامبل دو مايكرو ستيب يقول لك اول حاجه تعملها
تبيت تليفونك مش في بيت النوم، تخلي تليفونك بعيد عليك. تليفونك صاحي في الصاله ولا في الكوجينه ولا في السال دو بان وتمشي ترقد. لا لوميير بلو دو تليفون تقلق، تخلي لك مخك، خاطر اللوميير هذيك كيما ضوء الدنيا، دونك مخك يسخاي بالنهار انكونسيمون، انت ما تفيقش بهم هذوما الكل، مي سي كوم سا كو لو سيرفو فونكسيون. دونك ميم سي انت تغمض عينيك وترقد، مخك ماهوش يرقد، دونك مخك يقعد يخدم فيزيكمون، بوتيتر بدنك ارتاح مي مونتالمون مخك مرتاحش ياسر. دونك من غدوه كي تصبح عندك وجيعه راس، يا تنجم تصبح سافا، مي au bout de 2 heures صاي مخك تعب خاطر حتى في الليل خدم. دونك فما حاجات هذوما بيان سور سي فما بيهيفير ساينس ونيورو ساينس وكل شيء باش بور ديفلوبي، وفما ان باركور انت بور ريوسير تولي انت تون سومي ايت ان سومي بروفون اي برودكتيف. فما دي زيتاب تعملهم باش في الاخر توصل، مش دي جور لو دومان نقولوا لك نحي تليفونك وارقد 7 نتاع العشيه وما تاكلش في الليل، معناها فما دي زيتاب ميكرو نسميهم تو فيل تو سمول تو فيل، معناها فريمون تالمون بوتيت كو ما تنجمش تو لي رات تو سامبلومون. انت كي نقول لك انا ناخذ ليكزامبل مثلا تاع لو بيان اتر فيزيك، انت تقول بون بدني واش تعمل في السبور ايتترا، بون كيقولوا لك انت وانت ماشي باش ترقد تعمل 3 بامب وترقد، هل tu peux pas معناها غاتي سا. اي بيان سور بعد ما تعمل هذوكم تولي مثلا تعمل 15 minutes de sport par semaine ومن بعد 15 minutes par jour، معناها فما une évolution à l'échelle microscopique plutôt que l'objectif نتاعك وتجيب كوتش يقعد معاك، كوتش معناها سبورتيف يقول لك هاي فازي هاي 7 ايام في الجمعه تجيني وتاكل البروتين. Donc c'est une approche différente. Donc c'est tout un programme, c'est des softwares, à ce que j'ai compris, Oui. dispensés pour les collaborateurs des grandes boîtes, les géants de l'IT et autres, pour améliorer leur hygiène de vie ou le comportement, l'attitude. Exactement. L'objectif, c'est trouver le balance. Et trouver la corrélation. كيفاش مانيش نبيعوا في الريح انا نقولوا اعمل هكا ومن بعد ان شاء الله البرودكتيفيتي تزيد. trouver mesurer la productivité, mesurer l'impact sur le stress اللي هما دي تيم زاد كي تنرجعوا لهم بعد برشا حاجات يقولوا نخدموا في البيانات، خلينا نستخدم معناها دي مساج دي ميديتاسيون. فما برشا هذه سكون ابيل mesurer la mesurable. كيفاش انت tu peux mesurer l'impact d'un logiciel sur le niveau de stress نتاعك. à part اللي هو l'utilisateur اللي يقول لك كنت 100% ستريسي تو جو سوي à 80%، اللي هما دي دوني سيلف ريبورتد، معناها هو جاي قال لك فما برشا بايس معناها اللي بيزي، هو قاعد في الفالور هذيك في مخه يخدم يخمم في حاجه بتاتخ يعرف لي سي معناها لوبجيكتيف سي ستريسيتي باغ ديفو يعطي دي فالور انفيريور. Donc on trouve des façons scientifiques et technologiques pour trouver la corrélation entre الحاجات هذوما الكل et l'impact sur la productivité, l'impact sur le bien-être, نحسبوا زاد la rétention des employés وقداش يقعدوا etc. Donc هذه الفيرتيكال الاولى اللي هي B2B، mais زاد عندنا on s'adresse pas que pour les géants des télécoms. عندنا par exemple Walmart اللي هو le plus grand employeur du monde، il a 2.4 millions d'employés في العالم et là majoritairement c'est des معناها c'est de la main d'œuvre. Donc كيف عندنا des programmes spécifiques اليوم à travers les logiciels نتاعنا les applications نتاعنا et des formations de tout genre باش في الاخر on réalise l'impact هذاك، وذاك الكل يرجع على les compagnies ou les clients نتاعنا avec un retour sur investissement. راه فما des chiffres billions of dollars تخسر كل عام في امريكا وجلوبالي pour le stress pour les jours de maladie، الناس تاخذ في المالادي alors que انت علاش انت بعد ما يمرض تبدا تشوف alors que انت tu peux éviter la maladie، مش كان راهو مريض وغريب مالادي يجم مونتالمون يجم فيزيكمون يجم يتعب اليوم يحب يرتاح. دونك لا دي زيكزامبل اللي عندنا احنا في ثرايف، عندنا سكون ابيل ثرايف تايم اللي هو انت تحس روحك خدمت tu as livré ولا خدمت اكثر من اللازم، تكلم عارفك تقول له بون جو برون لو لوندومان ثرايف تايم له كونجي tu seras payé وما باش تخدم. علاش؟ خاطر سي اون بالانس انت قاعد تعمل فيها روحك باش بدنك والمنطقه نتاعك نسميها unplug to recharge، معناها فريمون عكس الكونسيبت انت باش تشارجي تليفونك يبلاغ تحط الفيشه. احنا كي تنحي انت الفيشه en tant que humain بدنك il récupère شويه كي ترجع avec plus d'énergie avec plus de recharge pour exécuter les prochaines معناها challenges اللي عندك. Et ce qui est intéressant, Thomas, vous pouvez bon نعرفش خاطر هي peut-être culture anglo-saxonne، انا باش نستسمح هكا نزيدوا 12 دقيقه بالضبط. c'est une culture anglo-saxonne انهم يقبلوا الحكايه هذه خاطر c'est ce que je vis انا en tant que coach ولا formateur ولا زملاء الكل زاد يقول لك bon comment expliquer l'impact d'une formation gestion de stress et autres
en termes de ROI بعد معناها return on investment c'est pas évident باش يدفع فلوس يقول لك وريها لي تكنيكمون بالمات بالحساب وقت اللي يتفورم على كذا باش نفستي فيه كذا كيف باش يولي ولا سي كوا لا برودكتيفيتي ولا سي كوا لو ريزولتا دونك اللي سميت لي تاو دي غراند ايكول كيما ستانفورد وهارفارد اي جو بونس انه سي اون كولتور انجلو ساكسون انهم يكومبرين سا عندكم دي كليون في اوروبا في فرنسا في كولتور فرانكو فرانسيز ولا سي فري كو احنا مازلنا شويه فوكس على امريكا مي فما دي بارتنير جلوبو واللي كليون زاد نتاعنا راهو عندهم جلوبو معناها كيما نقولوا والمارت عندها بارتو مي اكثر في الامريك دو نور اي امريك دو سود مي عندنا ارنست اند يونغ باغ اكزومبل وحتى في تونس معناها سيغتانمون كاين يسمعوا تو من اي واي في تونس اي واي سي ان بارتنير وموجود جلوبالمون معناها اون ترافاي سور ليشيل جلوبال ديلويت نسيت برشا اسامي مايكروسوفت بارتو دون لو موند زاد كيف كيف est un client donc on est plus dans le global la culture حتى في كي تقول انت في امريكا راهو سي ماهيش ساهله باش تمشي الكليون تقول له tu achètes ça à 10 millions de dollars راهو البيرفورمانس تاع لي زومبلوي نتاعك باغ كونطخ هو à l'interne 600 دي كومباني عندهم لي شيفر هذوما راهو يعرفوا قداش يخسروا على التيرن اوفر معناها كي يخرج امبلوي ويركروتي ويجيب واحد اخر قداش قاعدين يخسروا في العام كي يعرفوا لي مالادي لي كونجي قداش يتكلفوا عليهم les temps perdus معناها pour l'exécution les réunions les meetings qui prennent beaucoup plus de temps etc donc هذوما الكل فما دي كان هما ما عندهمش لا ريشيرش هذيك احنا نجموا نعاونوهم اتسيتيرا مي فما راهو هذاك علاش قلت لك معناها ديغيغ تو سا كيقولوا ويل بينغ وبيانات الناس خايب كيما قلت لك دي مساج ميديتاسيون ارتاح نفس مليح تو سي بون مي عندنا دي زيكيب دو داتا ساينس كي فون لا كوريلاسيون خاطر كيما قلت لك سي ان تيم تري حتى معناها سيانتيفيكمون ولا ماتيماتيكمون تري ديفيسيل كالكولي ولا ميزوري لا ميزورابل كيما قلت انت تعمل اون فورماسيون صح ميزوري لومان دون فاسون automatique مش d'une façon self-reported مش هو يجي يقول لك اليوم نحس روحي خير on croit pas à cette valeur elle est toujours biaisée c'est jamais معناها utile par contre on doit trouver des moyens des proxys اللي هو كيولي يعمل هكا نحسوا هذيك مربوطه بالاميليوراسيون تاع ستريس نتاعو دونك هذيك علاش ça s'applique في plein de domaines كيما قلت انت كوتش وتعرف انت تعمل دي فورماسيون est-ce que la formation, bien sûr, elle est bien reçue ou elle est et que tu vas le sentir sur place, mais est-ce que cette formation va faire un retour sur investissement plus tard, ou la بعد شهر وشهرين وعام وعامين, c'est quoi l'impact نتاعها l'individu اللي حضر qui fait choix là, ولا بعد 3-4 formations, qu'est-ce que c'est vraiment des thèmes très difficiles mathématiquement, scientifiquement, et Thrive, معناها c'est l'une des compagnies qui قاعدة تخدم في الدومين هذا. عندكم des concurrents sur le marché? دي كونكورون فما دي كونكورون هاي مي فما مازال زاد كيف علاش انا اخترت ثرايف خاطر لو ماركت مازال جديد معناها فما برشا احنا نعتبروا ثرايف معناها كاتيجوري كرييتور معناها فريمون اون كري اون كاتيجوري جديده فما دوتر كونكورون في دي دومين في دي ساب دومين مثلا يقول لك في البيانيتر فيزيك فواسي فما دي بلان فما دي بروغرام فما دي سوفتوير في المونتال كيف فما هذه احنا اول حاجه une plateforme هذه الحاجه الاولى donc تنرجعوا لفيسع on n'est pas qu'un seul produit on est une plateforme on peut s'intégrer dans les produits des autres partenaires اعطيك un exemple Salesforce par exemple الناس اللي تبيع avec Salesforce السيلز بيرسون معناها ديما يجري ويجري يخدم على الكوميسيون etc ils sont très impactés par le burn-out et par le stress احنا في بلاصه نقول له بالله برا مش يستعمل الابليكاسيون ولا ادخل على الايميل احنا نجيوه في البرودوي اللي هو يستعمله كل يوم اللي هو السيلز فورس البلاتفورم هذيك اللي هو يخدم فيها كل يوم احنا نجيو اوني انتيغري هذيك هذا موجود من نعطيك انوتر اكزامبل باش نقربوا برشا للناس مثلا اوبر ولا لي زابليكاسيون دو رايت شيرينغ هذوما الكل فما برشا ستريس زاد على لي شوفور ايتترا دونك كيف فما نجموا نعملوا اون انتيغراسيون لابليكاسيون بيدها تجيك تعاونك عندنا معناها حاجه ديما نقولوها في ثرايف we meet people where they are معناها ما نفرضش عليك بالله داونلودي الابليكاسيون ويجا وحط ودخل نجيك وقت ما انت نتصورك تحتاج للسيرفيس هذايا دونك ذاك علاش لي كانو سون ديفيرون ايميل اس ام اس ابليكاسيون مي اوسي لي برودوي اللي تستعمل فيهم لي برودوي انت تخدم 8 سوايع في النهار شنو ما لي زابليكاسيون لي سيرفيس اللي تستعملها باش نحاولوا نجيوك غاديكا avec les partenariats ou avec l'employeur نتاعك نقابلوك وين ما انت باش نسهلوا لك نهارك ونسهلوا لك معناها لو بيانيتر نتاعك. تري بيان شوف انت حليت لي باب كبير برشا على المباشره باش نقول باش نعملوا حلقه اخرى كان تسمح وقت اللي يبدا الاجنده نتاعك يسمح اكيد
spécial well-being et la relation avec Thrive Global. C'est un truc révolutionnaire dont on rêve الكل. معناها الحاجه اللي حاب نقولها لك سي مانيفيك اللي تعمل فيه يعطيك الصحه. نحب نشكر العباد اللي موجودين هنا. On va terminer avec quelques questions وبعد خلي كلمه الختام خاطر ماهر وتونس زاده. ماهر سي une compétence tunisienne عطاته تونس عطاها لكن il est à l'étranger تاهو في امريكا. qu'est-ce qui fait ماهر pour la Tunisie؟ نعرف انت مونتور عملت une start up اللي ايفي تنجم تعطينا عليها quelques minutes. اما حاب نسالك شويه حاجات. ديما نسال على الهابتس انا خاطر سكسسفول بيبل وانت جوست حاب نقول للعباد اللي تابعوا فيا قال لي سكسس ستوري راه يفول دير هكا بشويه. بون سي بيان هذه هوميليتي منك انت مي تو ان سكسس ستوري سي تو ان موديل اوسي ا سويفر. علاش لا انسبيرون للشباب اللي تابع فينا واللي يسمع فينا. كيلكو سي كوا تي زابيتود. فهمت اللي انت ما تستريسيش تو على لا بون بلاس هوروزمون. انا لي بلي برودوي دو ثرايف جلوبال اللي هي اللوت كونتر سا اي اوتر. تقرا كتب؟ لا ما تقراش كتب. نقرا اونلاين نقرا دي زارتيكل دي بلوج كتب ملي كنت صغير من المكتبه المطالعه والكتب والجوائز كلهم كتب مالوغوزمون نو بون يا دوتر سي با مون تروك. بون حتى سي با مون تروك حتى تعرف انا جوست فوالا on est très différents mais juste حبيت وقتاش تقوم الصباح؟ والله نقوم بكري شويه خاطر بحكم معناها عندي البنوته 3 سنين توا نقوم بكري. سي معناها جو مي سوي دوني لا تاش باش نعاون مرتي شويه. لا تاش بتاعي انا الصباح ديما عليا انا دونك نقوم من 6:30 7 ديما ساي. شنو الفريكونس بتاع السبور؟ كان تعمل سبور؟ والله توا avec le coronavirus non pas du tout. حتى السال دو سبور اللي عندنا معناها مسكره. par contre comme objectif ان شاء الله دوبا كي نرجع une fois par semaine كيف micros étapes الاولى une fois par semaine même 30 minutes ça me suffit largement. باهي les jeux vidéo continuent toujours تلعب ديما؟ والله j'ai arrêté pendant très longtemps كما قلت لك ملي جيت لهوني pratiquement 2015 j'ai arrêté خاطر معناها وقتها شويه ركزت في عرسي ومن بعد جات البنوته ايتترا. par contre توا نجم نقول رجعت بقوه شويه معناها نلعب. والله نلعب فيفا بيان سور واصحابي الكل اللي يتفرجوا فينا وليد ديجا نلعبوا فيفا مع بعضنا. سكي بيان افيك فيفا لو مود اون لين تلعب مع اي واحد في العالم من صحابك من تونس ايتترا. جو معناها ديما جو بريفير دي جو توا على عكس قبل خاطر افيك ليفولوسيون تاع العائله ايتترا. توا نحب نلعب دي جو اللي قصار معناها لي بارتي سون كورت. نجم نلعب 4 سوايع مي ا تو مومون نجم نقص. دون دي جو اخرين كنت نلعب فيهم ما نجمش نقص 4 سوايع. نقول لك راه باش ندخل توا راه باش نخرج دون 5 6 heures. Voilà, donc tu as un maximum de 15 minutes, des 10 à 15 minutes, c'est les intervalles à tout moment حاجتي بحاجه ولا نحب نقص نجم نقص à tout moment. ابار الخدمه شنو عندك في الاجندا نتاعك؟ ابار الخدمه والعائله شنو هما لي زاكتيفيتي الاخرين؟ والله ابار الخدمه والعائله فما ديما مومون دا موا اللي هو جو ديكوفر حاجه جديده ونتعلمها ونحاول نفهمها ونحاول نقرا عليها. مش لي بوكس ان شاء الله نولي نقرا لي بوكس مي دي زارتيكل فوالا تري تري بوينتو. ديما سورتو في لي ويكاند عندي دي تيم ديما نحب نقرا عليهم. مثلا سورتو توا افيك سبيس اكس ديرنييرمون ديما يجوني مره كل 3-4 شهور ديما فوكس على الايروسباسيال. نحب نفهم كيفاش وعلاش وش فما. نحب جو فريمون نولي نفهم شويه مش اللي جو ريسوا لانفورماسيون تيل كان جو فو اناليزي. في الميكانيك برشا مرات في لي تكنولوجي اللي موجودين فما حاجات ديما برشا حاجات نتعلمهم في الويكاند راه بعد في الاخر نقرا روحي في الخدمه سي دي زاتو. Donc ديما نحب حاجه اللي سوا culturellement سوا socialement mais aussi l'application professionnelle ديما تعاونني ديما نلقى روحي هذيك نعرفها اي j'ai la solution pour ça. En tout cas, c'était un plaisir. Je خلي كلمه الختام. Merci اللي قبلت الدعوه نتاعي. يظل j'ai mal calculé le temps par rapport au parcours نتاعك. On peut passer des heures برك نحكيو على كل بارتي وتنعاود نرجع معاك خاطر tu es très inspirant في الكلام نتاعك. ماهر وتونس شنو تحب تقول للشباب التونسي اللي يسمع فينا اللي قاعد يعمل في باركور في الاي تي ولا اوتر باش ينجم يحقق الحلمه نتاعو؟ تفضل ماهر. والله ماهر وتونس اول حاجه انا كيما قلت لك بديت معناها نتعلم وحدي وجي ديفلوب وقت كي خرجت لكندا اتسيتيرا. لوبجيكتيف الاول تاعي دوبا كي بديت هكا تكبر شويه الحاجه
كيفاش معناها نستعمل تونس باش معناها غانيون غانيون. دونك اول حاجه عملتها جي لونسي اون كومباني نتاعي انا في تونس. جي بديت من الاول وقتها ندخل افيك لي زونيفرسيتي سوبكام بيان سور ليكول اللي انا خارج منها مي دوتر زونيفرسيتي اللي اكتيف شويه في الدومين هذا لي تكنولوجي لو جيمنج لو موبيل اي جو تروف دي زيليمون هكا يحبوا معناها اكتيف كرياتيف يلوجوا. Donc, je trouve des étudiants من الأول ومن بعد وليت حتى أنا جو recrute des ingénieurs فما حتى اللي كمل قرايته ودخل معايا etc. فما plusieurs modes نخدموا à temps partiel نخدموا freelance ولا نخدموا à temps plein. J'ai fini par recruter plein des ingénieurs etc. Donc, Lancet, une boîte qui s'appelle Digenium Graphics في تونس. On a développé plein de produits, surtout des applications mobiles sur le marché tunisien et حتى à l'étranger. Mais femme zada aussi عملت في les quelques années اللي فاتوا فما شويه une tendance de marketing digital اللي هو ناقص شويه في تونس. خاطر راني جي ديفلوبي دي برودوي في تونس ومن بعد النهار الاول الجمعه الاولى واو مش نورمال ومن بعد كل شيء يرقد فهمت. بعد حتى الكليون ما عادش يطلب منك دي مانتونونس ولا دي ميزاجور. Donc la continuité, la présence digitale, la transformation digitale. Donc à شويه عملت conseil transformation digitale et conseil digital marketing. معناها كيفاش en tant que branding, en tant que marque, en tant que de produits software, qui fait la continuité. يعيشوا les produits هذوما بالحق كما كنا صغار واحد يشري كفلوس بومية في صح يموت له. Ça fait mal. Donc كاين كيف les produits je développe ومن بعد نبدا فرحان on a lancé ومن بعد le client ما يهملها الحكاية. Donc j'ai lancé شويه في الماركتينغ ديجيتال etc. eVay c'est une eVay c'est une opportunité où j'ai rejoint Norman Lahimer اللي نسلم عليه من هوني. C'est quelqu'un qui a fait Founder Institute où j'étais invité comme membre سامحني mentor. Donc حضرت في quelques معناها des pitch etc. شفت les startups تاع نورمان ونورمان تقابلنا قبل بالزهر. Mais Norman وقتها quand il a pitché sa startup écoute, j'avais la même idée, j'ai jamais trouvé le temps de l'exécuter. T'as trouvé un partenaire, ça serait génial. Donc, au lieu d'être mentor, c'était un accord bilatéral. On a associé ou la partenaire. Associé, partenaire, cofondateur, ou l'aspect produit exécutif, on a l'aspect technique, je peux mettre en place les outils à Domalcol. Alhamdoulilah, tawa eVay peut-être en bas chez Afwa, c'est une plateforme digitale 360 degrés pour la gestion d'événementiel. Les tickets, le badging, l'événement, les speakers, le calendrier, les questions, les sondages, etc. Vraiment, c'est quelque chose de complet end-to-end avec un standard. On va lancer la version 3.0 avec un standard un peu élevé, à mon avis, en dehors du marché tunisien. Donc Tunis فما المنتورينغ زاد كيما نقولوا ظهر لي انا ما عرفتش كان انت tu étais mentor de New Gen اللي مشاو في l'Imagine Cup. Oui, j'ai Khaled Jomni et toute l'équipe. Voilà, donc هذوكم j'étais mentor في الجيمنج وكل شيء هما اللي travaillent sur l'aspect gaming etc. mais enfin d'autres startups et je suis toujours ouvert اللي يسمعوا فينا تو الكل كان عندهم des idées des produits يحبوا يكونيكتيو معايا يشوفوا نعطيهم mon avis un peu de mentoring. Je suis très ouvert. Il y a plein un réseau تاع في تونس معناها قاعد يقوى شويه le réseau du mentoring ولا du coaching early stage c'est très important. نحاول Founder Institute من هون اللي شويه حركه الامور في تونس et les acteurs dans l'écosystème de l'entrepreneuriat اللي à mon avis c'est la solution. ودي نرجع شويه لتونس توا. تونس برشا عباد يقولوا un petit pays bon ما نحبش نقولها انا. تونس est un pays اللي البوتنسيال نتاعو سي لا ماتيير غريز نتاعنا سي ليدوكاسيون نتاعنا اللي هي نعتبرها باهيه وطياره وتوصل مي il faut la valoriser. دونك les critiques اللي عندي pour كيفاش نجموا ناخذوا اللي عندنا توا ونهزوه للنكست ليفل كما يقولوا كما عملوا beaucoup de civilisation avoir des pays. Il faut mettre il faut كيفاش نقولوا miser tout sur l'intelligence sur les domaines اللي فيهم l'intelligence. ما فماش دي ressources primaires. ما لازمنيش انا l'uranium ما لازمنيش البترول ما لازمنيش الغاز ما لازمنيش الماء. عندنا les cerveaux. Avec peu de cerveaux tu peux créer une nation très très forte. Donc في الدومين هذايا bien sûr encourager l'entrepreneuriat mais mettre en place un écosystème. Alors l'écosystème تاعنا تو فما des approches la start-up la belle start-up la carte technologique etc. mais c'est très au ralenti. برشا فما مازلنا الايكوسيستيم تاعنا مازال قديم وخايف من الجلوباليزاسيون وكان نحلوا فلوسنا تمشي والدينار طايح
Donc, باي بال وماتش حكايات هذوما. voilà, هذاك الكل الناس الكل تعرفوا. Donc, أنا, à mon avis, miser sur l'économie de l'intelligence, mettre en place des outils ou les diaspora, les Touenses les barra ou les responsables في Tunis, on peut créer des réseaux plus forts pour faciliter certaines de ces contraintes. مش لازم تاو du jour au lendemain نحبوا نحلوا PayPal, mais فما mille et une façons de نلقاو des pays dans l'Afrique راهو قاعدين نلقاو des solutions dans l'Asie, l'Europe, etc. Donc miser sur ces هذوما الكل, bien sûr les métiers كلهم الاخرين c'est très intéressant وناجحين والحمد لله, mais راهو le déclic اللي باش يصير لتونس à mon avis c'est dans la technologie, c'est dans le marché de l'intelligence. Donc, comment on peut exploiter les cerveaux lians. La chose الثانية بالله وهي très importante à mon avis, avec du recul, c'est اللي قلت حكيت عليه انت, la culture anglo-saxonne, voir la langue. L'anglais là, c'est عندها برشا الحكاية, mais sans l'anglais on est... c'est obligatoire. أنا صدقني, j'étais à plusieurs reprises en position de choisir des partenaires, des prestataires من العالم الكل. خدمت مع كوستاريكا, مع يوكرين, مع بيرو, الشيلي, الهند. راو à tout moment كنت نجم نختار تونس وغيري, مش كان انا راو تونس, وحتى لي زيترونجي مش لازم توانسه هم اللي يختاروا تونس. peut-être une destination راو باش نخدموا باش تولي un hub de technologie. ديما تقعد لا لونغ هي اللي فما بليزيور تو فما توندونس شويه, mais ديما لا لونغ تقعد اوبستاكل. تقول له بون تونس لو مارشي ان بو فرانكوفون, تتفسخ. تونس ماهيش في الخريطه جمله dans ce domaine que pour la France, la Belgique, la Suisse, quelques pays شويه. ان شاء الله تتحل والمونتاليتي تتبدل. سي كلير كو فما un virement vers l'anglophone, mais l'éducation من الاول, خاطر surtout في الدومين هذايا on n'est pas là, on n'est pas sur la carte جمله par rapport à ça. ميرسي بوكو مير حنفي, سيتي ان بليزير. عطيتني من وقتك اكثر شويه من ساعه ونص, مي فريمون تعديت مانيفيك. ميرسي للناس يتابعوا الكل. نحب نقول لكم بالطبيعه اللي راه اللايف ينجم يعاود يتفرج فيها على شانيل يوتيوب فارس بن سويلح باش تهبط en full HD cet entretien, et c'est pas notre dernier entretien ان شاء الله, خاطر حكيت على دي دومين qui m'intéressent en tant que coach, mais qui intéressent aussi des CEO etc. نحكيو على الويل بينج, على الهابينس ات ورك, نحكيو على حاجات مهمه برشا. نقول لك بون فان دابريميدي, خاطر يظهر لي توا في سان فرانسيسكو مازال بكري شويه في الوقت, الدنيا ضاويه. هذه ساعه نتاع القايله. انا نقول للعباد الكل بون نوي, يعطيكم صحه. نلقاكم ان شاء الله في موعد جديد على قريب. صباح على خير. ميرسي مير, باي باي. صباح الخير فارس, ميرسي.